Batterie، اوه، شي حاجة عظيمه، صاحبي، شي حاجة عظيمه. كان يتباهون بغزوة بدر، دخلت لهم مفخرة ماتوره صحابه البدريين. رد بالك، يا سلام. كذلك منهم عبد الرحمن بن عوف، وما ادراك ما عبد الرحمن، وجئني بمثل عبد الرحمن، تاجر من تجار الله، ما كيخافش الفقر. دخلت القافلة ديالو من الشام، هذاك عطاه الله الدين والدنيا الاثنين، جمعوا له بجوج، يديرها تجي الدنيا الملاير، ما تقسموا الذهب ديالو بالفيزان، دار تيهرجوا الملاير. حسبوا هذيك النهار في الزمان ديالنا ديال الميزانية ديال اليوم شحال ديال الملاير عندك، دهب دولار دهب، قسموها. حتى سيدنا عثمان بن عفان قال له عطيني شوية منه. قال عبد الرحمن راه مبارك من الحلال، هذاك بارك الله في الدنيا والدين، التفسير والقران والجهاد، خلاص هذا ذلك فضل الله يؤتيه، عطاه الله، عطاه الله، ذلك فضل الله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. من اهل الدثور، ذهب اهل الدثور بالاجرة من هذا الحديث، هو من اهل الدثور، ولكن لا يخشى الفقر. دخلت القافلة ديالو من الشام 700 ناقة فيها، حامله بالسلعه ديال الشام، الشام اللي فيها اعظم امبراطورية حكم العالم. دابا الدول ديالنا اللي كتحكمها زماننا حنا، امريكا وروسيا، فيها التجارة، فيها الناس يعيشوا الصحابة، رحله عندهم، رحله الشتاء ورحله في الصيف، لإلاف قريش، ان العرب ما يقدوش، ما كان ديك الساعة لا بترول ولا هو، الا ما كانش التجارة ما يقدوش يعيشوا، التجارة تجارة، يعيشوا غير بالتجارة. السلعة ديال مكة كتمشي للشام تباع، والسلعه ديال الشام كتعاود لمكة، كيسليو السلاح تما الى اخره، والحديد باش يصنعوا السلاح الى اخره اللي كيحتاجوه في مكة. يا سلام، كتدخل السلعة ما شاء الله. عبد الرحمن 700 ناقة دخلات، عم جايبه التوب، جايبه كذا الى اخره. سبحان الله العظيم، ايه روعات المدينة، روعات. قالوا شنو هذه؟ قال لي تجارتي عبد الرحمن راه دخلت من الشام 700 ناقة، شحال فيها؟ ملايين ملايين، 700 كنقول حنا اليوم 200 700 كاميون، 700 شاحنة، 200. ها يا رب. سمعتوا من عائشة ام المؤمنين قالت لهم شحال هادشي المدينة قال لي التجارة، التجارة عبد الرحمن دخلت من الشام. همهمات قالت اما والله لقد سمعت رسول الله قد يقول، قال في عبد الرحمن سيدخل عبد الرحمن الجنة حبوه. جا عند ام المؤمنين قال لها سمعت هذا الحديث هذا ونسيته، انا ما نبغيش ندخلها حبوه، ندخلها قائما. قال لها هذه التجارة في سبيل الله، مشات كلها في سبيل الله. 700 ناقة مشات، 700 بيتشي في سبيل الله، في سبيل هذا الدين، في سبيل هذا القران. شوف كيف فكروا السلفون الصالح، شوف كيف فكروا الدين، عرفوا حلاوة الدين، ذاقوا العزة، عرفوا العزة ديال الدين. كانوا قبل بلا دين، ليس بالهلله، صفر مكعب، ما حد عليهم روح. يا سلام، ملي تمسكوا الدين وعرفوا القران ودار مع القران حيث دار والسنة حيث دارت، ورفع الله المقام ديالهم. ها كانت بيناتهم الشحناء والبغضاء والحسد والامراض ديال القلوب اللي كتسكن في كلها في رجال. هذه امراض القلوب كيسميوها بعض العلماء معاصي القلوب، الشحناء والبغضاء والحسد والكبر والعجب والمن، هذه كلها امراض كتضرب المجتمع بالشلل. أليس كذلك؟ بل وكذلك العكس ديالها، كتخرج هذه الفيروزات، كتدخل المحبة، يا سلام، والانفاق في سبيل الله والتواضع والوئام والاخلاق والمعاملة، اخلاق على نهج الرسول ماشي على نهج الغرب. الغرب حتى هما عندهم اخلاق، لكن الاخلاق اللي في الغرب اما من محافظة على الوجه الحضاري او فيها منافع، اليس كذلك؟ ولكن الا جيتي en cas de besoin قدام ولد الدنيا راه يطحنك، ما يعقلش عليك، ما يطحنك. حنا عندهم حياة وعندهم الحياة لا اله حياة مادة، كتبقى غير المادة، ما كاينش لا اله محمد رسول الله. حنا شعار الاسلام شنو هي؟ لا اله الا الله محمد رسول الله، هذا هو شعار الاسلام، لا اله الا الله. فيها النفي وفيها الاثبات، كتنفي جميع الالهة مع الله وكتثبت وجود الله وحده، ولكن يتعبد وحده بوحده في هذا الكون. سبحان الله، نعم، يا سلام. وكتسجد للالهه، ما كاين حتى شي اله مع الله، لا معبود بحق الا الله. هذا هو شعار الاسلام ديالنا، لا اله الا الله. واساسه اخراج العباد من عباده العباد الى عباده رب العباد. الله اكبر. لا تسجدوا لا الشمس والقمر، اسجدوا لله الذي خلقهن ان كنتم اياه تعبدون. وما امروا الا ليعبدوا الها واحد. التوحيد. قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لمن؟ لله رب العالمين. يا سلام. لا سلفنا الصالح كان تعاملوا مع الله، كان كيتعاملوا، كيذبحوا ليه، كيصدقوا ليه، كيستعينوا به. اياك نعبد اياك نستعين. السلام عليكم يا الله، يا رزاق رزقني، يا ستير بشرني، يا عليم علمني، يا عليم. يا سلام. يلا الناس بعيد خوف الله. يا سلام، يا سلام، الله اكبر. محمد رسول الله والذين معه اشداء رحماء بينهم، رحمة بينهم، رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا. علاش كيركعوا يسجدوا؟ باش يقولوا عباد او كيعبد او كذا. لكن الفخر والمن ما عندهمش هما، لا ما كيمنيوش العمل ديالهم، لا. يبتغون فضلا من الله. القرآن تكلم حتى على الإنسانية ديالهم، على الباطن ديالهم. علاش كيصليو؟ علاش كيركعوا؟ علاش ما يخليش اوقاتهم ضايعة في القيل والقال؟ قال فلان قال فلان، انت انا ضيع الوقت. انا الوقت غالية. من حيز العمل الى حيز العمل، العمل الكلام. يا سلام، يا سبحان الله. اوقاتهم فارغة بالعبادة، حياتهم كلها عباده. هناك حياة المؤمن، حياة المؤمن كلها عباده، ماشي بعد غير الصلاة بوحدها او غير الحج بوحدو. نقتصروا على 5 صلوات او 5 ديال الامور معينة في الاسلام اللي كاين العبادة. لا لا، حياة كلها عباده. ملي دير 20 عام وجاو الملائكة كيكتبوا عليك الحسنات والسيئات، خرجت العبادة. اوكي، تزوج ولا تزوج، واخا اعزب، اعزب شاب مازال عاد غادي يجيو وزارة الداخلية من بعد. صافي درتي 25 وبلغتي، صافي بلغتي اشده، دخلتي في العبادة. صافي صدقتي، عصيتي، هدرتي في النميمة والغيبة، كدا سنيتي قيق عليك، رد بالك راه تابعك. صافي جاو اللي غادي يكتبوا عليك. وان عليكم لحافظين كراما كاتبين لا يغادرك صغيرة ولا كبيرة الا احصاها. وتلقى يوم القيامة فوجدوا ما عملوا ولا يظلم ربك. ما ظلمكش الله، ما ظلمهمش الله، ما ظلمهمش، ما ظلموا الله، كانوا هم الظالمين او كانوا نفسهم يظلمون. 60 عام 70 عام عشت على حسب العمر ديال البشر اللي غيعيش، كما قال سيدنا رسول الله عمر امتي بين 60 و 70، قليل ما شاء الله يوصل 80 او 90. بحال دابا انا بو علاوي راه وصلت 80، صافي بقى معكم 4 في حياتي نكملها نقول السلام عليكم الوداع الوداع. ان شاء الله. غدا صافي نقول لك راحلة، راح ما بقاش صافي ديال الامر. يا سلام. ايوا عندك تضيع 60 عام 70 عام، رد بالك. يا يبتغون فضلا من الله سيماهم في وجوههم من اثار الشجور. يعني الشجور يكمل العمل ديال الخدمة ديالو، لا يمشي يتقرب الى الله. او هو كيبيع هو كيشري، ماذا الكسده في الحانوت والروح في الملكوت. ما ينساش الله، ما ينساش، ما عندوش الوقت. y a pas de temps à perdre عند الصحابة، عن سلفنا الصالح، ما عندوش الوقت ضياع. يا واحد كان دايز قال له يا فلان تعال اكلمك نكلمك، قال له احبسي الشمس، وقف الشمس. إلا وقفت الشمس غادي يوقف الكون. الكون تيدور غادي الشمس، غادي القمر، غادي النجوم، ها الليل غادي يطلع، ها النهار غادي يطلع، الكرة الأرضية كتدور. اش كذا عليك؟ كتشوف الجبال شحال راه واقفة، تحسبها هانده وهي تمر كمر السحاب. الجبال راه كتدور. سبحان الله. اش كذا عليك؟ شوف السذاج الغبي hippopotame ديال اينشتاين، قال معلمته ان هذا الكون كيدور، القوة اللي كدور ما كيدورش بوحدو. قلت له espèce de con، قول لا اله الا الله. 4 شهور واحد الكلب الغالي وما تبلا، لا اله الا الله. تقول قول لا اله الا الله. 90 عام وهو كيخترع في البنفسجية تحت الحمراء، زحل، عطارد، المشتري، كذا. شحال العبقرية ديال المخ حيرت العالم. اينشتاين من الادمغه المئويه، ما كتعرفوه، يهودي من الالمان، قرا في المانيا وخا من هتلر يقتلو كمل الثقافة ديالو في امريكا. ما تعرفوا، يا سبحان الله، هاد الكون ما كيدورش بوحدو، كاينه قوة اللي كدور. يقول لا اله الا الله. توصل على البصيره، انها لا تعمى الابصار ولكن تعمى القلوب. الانسان معمي القلب، واخا يكون مثقف، واخا يكون كيما بغا يكون، ما بغاش الله، ما قبلوش الله، هو ما بغاش ينسو، هو ما بغاش ينسو الخير. ها يوم القيامة غادي يقولوا في جهنم: ألم يأتكم نذير؟ اش قالوا؟ ما قالوش نعم، كانت في الشك. بلى يبدو، بلى. هاد العلوم كانت عندكم، ما دلاش على وجه الله. كاين 90 عام وانت عايش في الدنيا ما دلاش على وجه الله، يا سبحان الله. وانت كتسمع في القران كاين: وفي انفسكم افلا تبصرون، سنريهم اياتنا في الافاق وفي انفسهم حتى يتبين انهم الحق، افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت والى السماء كيف رفعت. يا سبحان الله، كيف الايات دل على الوجود، على وجود الله في الكون. الكون مشحون عامر بالايات اللي كتدل على وجود الله. يا سبحان، والكون كما قال الشاعر الموحد: والكون مشحون باسرار اذا حاولت تفسير لها اعياك، قل للطبيب تخطفته يد الردى، يا شافي الامراض من ارداك. الله، قل للمريض نجا وعوفي بعدما عززت فنون الطب من عافاك. الله، شحال من مريض مشى للطبيب تيقول: شوف، انت تكتي في اللائحة السوداء، غتموت، صافي، الساعة الموت، بالك ملك الموت غيجيك. كيسميوه عزرائيل، ماشي عزرائيل تياخذ الارواح. قل يتوفاكم ملك، صافي، قال انت الدواء ما كاينش، غتموت. يا سبحان الله، يا سبحان، كاين شي كيئيس من الحياه، تاكل شي مسكين شي ربيعه، كيقول ميتين ميتين، تاكل شي شوية ديال الميلاص ولا شي حاجه، شي ربيعة بسيطه، كيدير الميسي في تريشي في عند الدكتور: شنو كليتي؟ vitamine C ميدا والو. اللي كيحيي اللي كيقتل، أليس كذلك؟ يا سبحان الله، ربي الذي يطعمني ويسقيني وإذا مرضت فهو يشفيني، يشفيني. يا سبحان الله، الإمام الشافعي كان مريض. شوف شيء كان تعرف الإمام الشافعي تبارك الله، تلميذ الإمام ولا مالك. دخلت عليه واحد العجوز زورو، قالت له: أسأل الله أن يشفيك. بالرفع، رفعتها رفعتها، تقول يشفيك، قالت يشفيك. العربية صعيبة، اش كتسمي اللغة العربية ماشي لغة عادية، لغة الدين هي، يرحمك الله. لا، لغة الدين، لغة العربية لغة الدين. يا سلام، دابا قالت له يشفيك، رفعتها، ما دعات عليه، ماشي دعات له. ما معنى يشفيك؟ اوه، اي شيء فيك شي يشفى، يتخبك يهلكك. الله يا ام الامنية تقبلنا الشيخ روبي، خصنا نروح يا سيدي يا سيدي. واذا مرضت فهو ما خاصش يشفيني، رفعتها يشفيك. ولكن هو تعرف العلماء سيدنا والراسخون في العلم، تعرفوا الجاهل يتكلم تعرفوا بلاتي، ماشي ابغى كتعرفش هضره، اش انت ما جريتي عليه، داوي صلحوا بلاتي. حنا كنقولوا الا بغينا نقدو المش كنقدوه 100 مش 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 مش، ما يزيد عليه الصف وحده كيهرب. جريتي عليه، انت عالم، علموا بلاتي، بش بش عليه ويجيبوا وعلموا بلا وليدي كذا. يا سلام، طب الله قال: اللهم عمني بقلبها لا بلسانها، من قبلها فيه الخير. خطأت في الكلام، كل بني ادم، شكون اللي ما كيخطاش؟ ما قالش امامنا مالك، ها قال: كل يخلي من كلامه ربي لا صعيد هذا القول اشرب السبب، كل شيء يخطا، لا تؤاخذني بما نسيت. يا سلام، ليس كذلك؟ هو كذلك. يا سبحان الله، نعم، الكون مشحون باسرار اذا حوت لا اياك، قل للطبيب تخطفته يد الردى، يا شافي الامراض من ارداك، قل للمريض نجا وعفي بعد ما عجزت فنون الطب من عافاك، قل للبصير كان يحدر حفرة فهوى بها، من ذا الذي أهواك. الله، واسأل بطون النحل كيف تقاطرت شهدا، وقل للشهد من حلاك. الله. الله في كل حقائق، فإن لم تكن ترى فهو يراك، يراك. يا سلام، كذلك اسمع قوله تعالى أيكم أحسن عملا. ها قيل لأبي علي ما معنى أفسرنا أحسنكم عملا؟ ما قالش أكثركم عملا. نعم، هي يكون أصوابه يا سلام، ويكون على الكتاب والسنة. يا سلام، درجة الإحسان. يا سلام، كذلك فإن لم تروا فهو يراك. نسيت في الصباح شحال الناس كيمشيو للجامع يصليو، كانت غادي بالبيجامه، ما غادي من غادي ولا باش الكيطمه، مالك غادي الملائكة ديالهم شي ما يديري تعطيه شقل ولا هي. هذا ماشي ادب. عبد الله كانك تراه، عيط لك الله قال لك يا حي على الفلاح يا الصلاة، نوض كعب حيد البيجامه لبس حويجات بدا يتادب مع الله، راك غادي عند الله غادي تصلي. شاد الادب ومثقف وقاري وكذا، وغادي يجي كيصلي البيجامه. شنو كنقول؟ فين غادي؟ ويعيطوا لك في الادارة، عيط لك قايد تم غادي عندهم البيجامه، ولا ال commissariat ال deuxième غادي عندهم البيجامه. مالك خصك تعرف شي حاجة، ياك ما فرط لك الفريق، ياك هربك الفريق، تدخل ال commissariat بالبيجامه كتلبس مزيان، ولا غيعرض عليك شي واحد ايوا حنا عشنا بلاد النصارى، الا خرجتي من البيجامه للجردة على برا يضحكوا عليك، يعيبوا عليك، mal élevé، ما مأدبش. النصارى كيشربوا شاكل وحلو، كلشي بالادب. خرج البيجامه حطها بيت النعاس، لبس كسوه ال peignoir ولا هادي ولا costume ولا عادي كما العادة الناس. يا سلام، ادب. فكيف برب العالمين؟ ماشيش عنده يا بني ادم خذوا زينتكم عند كل مسجد. يسمى في الحضارة نقا نقا، البس مزيان، تأنطق يا جدع. دائما الله يحب يرى اثار نعمته على عبده، ما يبغيش يشوف عبده clochard مشعكك، مالك على هذه الحالة؟ يا سبحان الله. يا كذلك له كذلك، قد حالتك قد حالتك، الله يحب اثار نعمته على عبده. يا سلام، قل ما حرم زينة الله التي اخرجها. يا سلام، أليس كذلك؟ هو كذلك. سيدنا ثابت بن قيس بن شماش رضي الله عنه كان غني لاباس عليه وكيبغي يلبس مزيان، حتى على قال لك ما كيبغيش شي واحد اخر يشوفه احسن منه في الزنقة لابسه في الشارع. لما سمع الحبيب المصطفى رسول الله كانوا ما كيخافوا، الا سمع شي حديث ولا شي ايه نزلات كيبقى يترعش بحال الطير البلود في ليلة الشتاء، كيقول لك ياك ما هذه الايه نزلت فيا، ياك ما هذا الحديث قالوا فيا النبي، الا قالوا راه رسول الله قال نزلت ايه، اش قال؟ تيخاف، تيقول لك مايا كيخافوا من الله، كيخافوا. اسمع رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة الكبر، مثقال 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 ذرة الكبر. كتعرف المتكبر؟ انا ولدي تنقول شكون ولدي؟ والله تكون مليونير ملياردير قارونير وتكون متكبر، نحيك من الحالة، نحيدك من الحالة المدنية. ما تكونش ولدي. علاش؟ انك عارف الله كيبغضو، والله كيبغض المتكبرين. أليس كذلك؟ هو كذلك. هذه الصفة ديال الكبر خاصة بالإله سبحانه وتعالى. الكبر ردائي والعظمة إزاري، من نزعني فيما قسمته هو لا أبالي. الكبر خاص بالإله سبحانه وتعالى، خاص بالله، خاص شاركو قسمة ماشي ديالك، ماشي ديال الكبر. باش تتكبر؟ باش بعلمك، بجاهك، بمالك، باش. من اعتمد على عقله ضل، ومن اعتمد على ماله قل، ومن اعتمد على علمه زل، ومن اعتمد على الناس مل، ومن اعتمد على الله لا كل ولا مل ولا دل ولا تل. أليس كذلك؟ اعتمد على الله. خليش السيد هو اللي يتكبر. نعم، إلا بغى هذا الكون عنجو عنجو دقيقة ما كملش شاف. وما أمر إلا واحدة لمحين، وفي آية أخرى أقل شاتوا. لا بقى نطيحة السحاب ولا ميكا ولا رسالة، لا إلا تلاقات غير نجمة مع نجمة بوم شال الكون. إلا وقف الكون غير دقيقة في الليل، القمر قدام البحر، القمر عنده علاقة بالبحر، غرق العالم. شوف البحر فين تيكون، شوف العشي فين تيكون، غير قدام الشمس تحرق العالم. الله سبحانه وتعالى ما عطاش البشر يسير الكون، صافي تحرق كل ما تركع راني دابا عطا نسيرو غير نظام الارض وما عرفناش. هذا هو كل، هذا شرب، هذا يقول، هذا جهل، هذا تيقول شو الكون، رونا الارض، روناها، ما كاينش الاستقرار في الارض. ها. أليس كذلك؟ لو كان عطانا حتى حنا بالثقافة قالت لي وسيروا حتى انتم النجوم. واحد يقولوا بركة من النجوم غير 6، لا بركة طلع النهار، لا سيدي ما هي والله تنحرق بوك تاع الشمس. والله سيدي ندوروا الفوضى في الكون. والله ما تنطلع لي القمر، طلع القمر لا بركة من الليل، والله ما كلا العشية حيد الليل طلع النهار. مالكم غير البشر، وهذا هذا طبع البشر يا حبيبي، البشر نوضوا الروينه في الكون. ساعة الكون خلق خلاه هو سبحانه وتعالى يكور الليل على النهار ويكون النهار على الليل ويطلع النجوم. قضي الامر ماشي ديالكم هذا، انتم قبل غير نظام غير الارض، عطيو غير الحقوق بعضكم بعض. في قضية الامر، اما الكون ديالو هو سبحانه وتعالى، ليس كذلك ولا هو كذلك؟ يا سبحان الله. نعم. باش نمشيو مع السلفونيه ديال الكون. الكون غادي مزيان كيسبح، لان الشمس ينبغي لها ان تدرك القمر والليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون حتى تما سبح. سير مع السلفونيه ديال الكون حتى تسبح، انت سبحان الله الحمد لله لا اله الا الله الله اكبر، كي غادي كلشي كيسبح، واي من شيء لا يسبح بحمده. ما تسمع ما تخاف، كلشي تيسبح، لا القمر ولا الشجر ولا الشجر ولا الحجر ولا الجبال، كلشي راه تيسبح. هل كيعكر علينا الجو الثقلان الجن والانس، هذا الطار كيبغي يسبح ولا كيبغي الفوضى، ياكل ويشرب ويقتل ويسكن ويكمي ويضرب الجوانات ويضرب الشقوفه ويضرب التفيحه والمرطوب. قالوا كتسمي السبسي، قالوا كنضرب غير التنيفيحه، قال لي بحالي بحالك انت كضربها طيبة وانا خضراء. قال له عزل الخير في راس الجروه تلقاه كلب تلقاه كله شنو بغا. هذا كيسكر، هذا كيشرب البيره، هذا كيشرب الويسكي، البيره نعمر سليه الماء الحمار، شرب la bière non pas bière الحمار ما شرب bière à la santé. Oh oui تي او يا بوبو santé غتخليك، هذا كيخليك c'est santé، هذا كيهلكك. الحماق في القرعة كديرو في راسك، اش بينك وبينو؟ فسيدنا ثابت قيس بن شماس سمع هذا الحديث هذا، لا يدخل الجنة من كان في قلبه ذره الكبر ما يدخل. تخلع يا اخي، معه هو تاريخ رجل غني. جا عند رسول الله قال يا رسول الله سمعت قلت هذا الحديث لا يدخل الجنة، انا ما ندخل الجنة، انا غنتحرم، انا راه ولعتو راجل تاريخ غني عطاني الله الفلوس، انا عندي المال، معنى الكلام بالدارجة، انا عطاني الله الفلوس، بغيت نلبس مزيان، كنبغي ما كنتحملش على الخشونه، كان الخشونه وليدا يكون لابسين مزيانين، فراشو مزيان، مرتو مزيانه، هو لابس مزيان، العود لابس عليه مزيان، ديك الساعة العود بحال السيارة دابا تويوتا شنكر 10 ما بغاش يركب على كتشوفو ولا تشوفو ولا كذا، العود يكون غادي مزيان باش ما تعذبنيش الدابة، انا نبغي كلشي مزيان، عندي الفلوس بغيت. هل هذا من الكبر؟ واش هذا كبر؟ يا رسول الله كنبغي قال له حتى الا شتي واحد ولا شي شوية الله يبارك لكم كرصوا باش ما تشوف القضية. انا نبغي نلبس مزيان وناكل مزيان، نبغي نعيش مزيان من الفلوس اللي عطاني الله، هل هذا الكبر يا رسول الله؟ هل هذه من الكبر؟ اش قال له رسول الله؟ قال له لا، هذا ماشي من الكبر، لا، انت قال له ستلبس الجديد وتعيش سعيد وتموت شهيد. انت هذا اللباس ديالك، كل وشرب ولبس مزيان وكسي ولادك وفرش وتمتع وتشطح وتبرع. 6 ديال العناصر عطاهم الله تعالى تمتع بهم، 6 عطا البشرية، 6 النساء، البنين، القناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والانعام والحرث، ذلك مثل الحياة الدنيا في ال عمران. متاع الدنيا 6 الامتعة الحياة، 6 كيقرا عليهم الطالب وكاين الدكتور وال ingénieur كيولي يخرج عليهم كاع الملة، خصو يولي كافي يهودي ماركسي شيوعي كاع، غير على ديك على 6 العناصر مضمون. ربي تيقول لك يا عبدي خلقتك لعبادتي فلا تلعب، ها وتكفلت لك برزقي فلا تسعى. حديث قدسي، الله تيقول لك يا عبدي خلقتك لعبادتي، خلقتك العبادة ديالي فلا تلعب، كاينش اللعب، ما خلقش اللعب. وما خلق السماوات والارض وما بينهما لاعبين، وما خلق السماوات والارض وما بينهما لاعبين، لو اردنا ان نتخذ لهوا. لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين. كنا غنلعب بالعالم نلعبوه، كان عطينا باش نلعبوه، هو يصنع لنا اللعب. قلت لهم لعبوا شوية، ما باش لعبوا. يا وما خلقنا السماوات والارض وما بينهما لاعبين، ماشي اللعب صنع القمر او الشمس او كذا او الدواء، لا لا لا، العبادة يا سبحان الله. يا ومن اجلنا احنا، من اجل انت، من اجل انت خلقتك لعبادتي. قال لك عبدي خلقتك لعبادتي فلا تلعب، وتكفلت لك برزقك. انا هو متكفلك بالرزق، متكفلك بالرزق فلا تتعب، ما تتعبش، دير غير الاسباب بسيطة. لا يعني هذا اننا نجلسوا رزق الله نتخدم، لا نتخدم، حيث كل عباده نتخدم. فاذا قضيت الصلاة فانتشروا، سير تخدم وابتغوا من فضل الله. سير الدكتور، سير ingénieur، سير الفلاح، سير الطيبين، سير الطالب، سير تخدموا مع عباده، سير تغرس. قال اذا قامت القيامة في يد احدكم فسيله الغرسه دينا العمل، ورسولنا زعيمنا ديال العمل. يا الشات بغاو يذبحوها الصحابة باش ياكلوا يتبرعوا بها، واحد قال لهم انا عليا ذبحوها، الاخر قال لهم وانا عليا سلخوها، انا نسلخها، واش كيبغي الاجر؟ رسول الله قال لهم وانا عليا يسمعوا الحطب. قالوا لا يا رسول الله، الله انت تخدم، انت تجيب الحطب، خذ العمل الشاق. عرفتي رسول الله باش غيجيبوا الحطب باش غتشوى ديك الشات، اي غادي يطلع للجبل، عرفتي جبل مكة مشيتو لها هاك 100% غيطلع لراس الجبل يجيب الشطبه ولا هذا ولا شطبه النخل وكذا باش قال له لا حتى انا نخدم. لا يا رسول الله ما تخدمش، لا لا حنا نخدموا حنا، لا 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 لا. قال ما انا بغنايكم على الاجر. ها حتى انا بغيت الاجر، هذا هو اللي كيحرضنا على العمل. العمل حياة كل عمل، كل خدمة، ما كاينش النعاس. ها بغيت نعس، نعس القبر، نعس حتى القبر. ها نعم سير نعس اخويا، سير حتى تهول القبر، عندك شي 10 كتكسل نام نومات العروس. ها علاش تيقول لك القائل لا يدرون وتركي 4 ل4، خلي 4 حتى 4، وتركي النوم للقبر، وتركي الراحة للصراط، وتركي النعيم للجنة، وتركي الفخر للميزان. معناها شرح. نعم النعاس ما كاينش في الدنيا، خدم تتنعس داك الشيء اللي خدمتي، داك الرصيد اللي سمعتي ديال الحسنات 60 عام 70 عام، كيفرشوك الله في الجنة، روض من رياض الجنة، القبر ديالك تيفتحوا من الجنة، وتيقول لك مقامك في الجنة، تيقول لك راه المقام ديالك في الجنة. يا سلام. ونعم نعم نوت العروس. حتى الشاعر ميسا تيقول لك ما العمر الا ليلة كان لها الصباح جميل. بخين بخين. تيكون الانسان تاع الراسيت باش تيكون عريس، اش كيقول له؟ يا مولاي السلطان، راه مولاي السلطان، oui ما شاء الله وزارة الداخلية، راه مولاي السلطان. ولكن ديك مولاي السلطان شحال عنده غيتبرع ديك الساعة 7 ايام البابور كطير صافي. الساعة من هنا الشانطي كارونتي من هنا الشانطي، غادي ياخذ يجري يخدم، انا دغيا تخدم كاش نعس ديما حتى القبر. اش كيقول لك الملك؟ نام نومة العروس. العراسيه اللي دوزي في الدنيا هذه نعسه سرمديه، هذه عراسيه سرمديه ابدية الى يوم القيامة. نعاس علاش خدمتي في الدنيا صافي خدمتي نوض تنعس. ها يا سلام سي هو تنعس، ولكن يوم القيامة حتفخر باش بالعمل ديالك اللي عندك، فخر بالصلاة بالحج بالصدقة، داكشي اللي كنت كدير فخر به. عندك تفخر به هنا، عندك تقول انا كنت كنصلي، انا اللي صليت ذاك الجامع، انا كنت كنصدق، انا لا انا دخلت للخدمة، انا كنت نعاونو، انا درت له الاسبوع، انا بطلتيها صاحبي ديك العمل ديالك. ما سمعتيش؟ ها من جاء بالحسنات، ما خاصش من عمل حسنه، من جاء بالحسنة اسكت ما تقولش انا اللي عاونته، انا دخلت للخدمة، انا اللي درت له، انا كنت ندير له فطور رمضان، انا ما سمعتيش يا الذين امنوا. ها نداء، من المنادي؟ الله. من المنادى؟ انت اللي كتصدق. يا ايها الذين امنوا لا تبطلوا صدقاتكم باش بالمن والاذى. علاش كتمنيو؟ كيقول النصارى ferme la bouche. سير كهاب تحيد حي الصدقة سير قول يا ربي خذ ديك الحسنة انت ولا عطيها لوالديك الا كان ماتوا، يا ربي هذه بتمسها صاحبها الوالدية بشحال يا ربي صيفط. اذا مات ابن ادم قطع ماله الا بيت ثلاث، صدقه جارية، علم جميع او ولد صالح. صدقه جارية فيها سبعة، غرس شجرة، حفر بير، دير قنطرة، بحال قنطرة عندنا في فاس، قنطرة في بونطاطو او في مراكش، قنطرة في بن تاشفين سنة 470، راه مازال الى الان كتعطي الحسنات الى يوم القيامة. عدات الحسنات، عدات في ميزان الحسنات اللي بن تاشفين. يا سلام سنة 470 ده قنطرة الان باقا خدامه كيستافدوا منها. ايه ما بنيه لا بسمات ولا غير عندك. ضرب عليها ضربها بالكانون ضربها وما طير، مازال صحيحه الى يوم القيامه. يا سلام. اول في الاخر او ولد صالح اذا مات ابن ادم، صافي ماشي صدقه جارية او غير شجرة او بني جامع. ما يقولوش هذا بناه المسجد الحاج الفلان الفلان الفلاني الحاج ديال الفلان الفلاني. لا تتورق الفضيحة في السطيحه، لا تتورق. كاين اللي كتبوا الجامع بلا ما تقولها انت، كاين اللي كتبوا الجامع غير قوة غير غز غز. واحد المصطلح عندنا قديم فاش غز جمع جمع. سكات سيدي، عمال ما تخدمش. من عمل مثقال ذرة خير لا تنقص من المعروف ولو تأخرك بوجهين. حيث من كل عباده ضحك في وجهك خوك صالح ما بين اثنين. ديال الاعمال الصالحة، اياك وضيع الوقت، ما تضيعش الوقت. عند حديث صحيح رواه مسلم وبخاري لا غبار عليه تجاوز القنطرة، نعمتان مغبون فيما كثير ماشي المسلمين من الناس. 7 مليار في العالم الناس، إذا كان الناس راه داخله فيها البشرية، للي تيقول لا اله الا الله محمد رسول الله وتيقول حيث ما اليهودي والنصراني. الناس يا ايها الناس نداء عام، يا ايها الذين امنوا خاصة، ايه خاصة، يا ايها الذين امنوا لا اسمعك. هاي سبحان الله. نعم كثير من الناس، والناس كيديروا الخير، كيديروا الخير كينفعوا البشرية، الله اكبر، ولكن كيكون كالشمعه كتضوي على الناس، كتفيد الناس وهي كتحرق. هذاك بحال اللي كيخترع بحال اينشتاين، بحال هذا غرام بيل اللي صنع التليفون، ها الناس كتستافد منه، ولكن مد حسن يا سلام. نعم ما جاش بالحسنة، من جاء بالحسنات يا لو كان قال لا اله الا الله شكون يسبق بالحسنات؟ ديوان الحسنات او لا؟ يا سلام. او لا توماس اديسون اللي اخترع البوله، ماشي عارف البوله حتى بغا يتحماق، مرتو قالت له توماس tu pars dans le vide، راه ما تشعلش ليك البوله. قال لها tiens je vais essayer dans le vide. جربوا في الخاوي، جاب دجاجه خاوية، دار résistance، دار phase نص، شعلات ما صوتات. العملية شحال قال لي شعل الكزا، شعل الرباط، est ouest nord sud، العالم شعلوا، ولكن هو والله القمر ما لقى ولا شعلت صوتات كل. يا توماس شعلتي العالم وسيتي قبرك، عملك صار بين بقيعتين. لو ما مشاش بالاخيره بالعقيدة الصحيحة. يا سلام. من كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا. القران تيقول ديما العمل العمل العمل، ما يعقلش عليك العمل، جي تخدم عمل يعمل صالحا، ماشي الفساد، ماشي يسرق ويكذب ويزني وينقل. انا شوف الاولى عطاها الابتسام غض، ايوا غض بصرك يلا ما في طيح الفيوز. لا اليوم مازال الشوفه الاولى طويلة، شحال فيها؟ ساعتين تريد علينا، مازال ما كملتش الاولى، شحال فيها؟ مازال 5 ساعة. انا صافي راسي قلت الذين شحال تيفهموا الا كنت حر ايوا كذا عليك كذا، لا تعيقش، لا يا خالع يا نطول حتى تبغي تاخذها وعاد طول ديك الساعة بركة كاع يا اخي. انا خير اعتراف contrat هذيك ديال 40 عام 50 عام غادي يجي ولاد، رد بالك ايوا الله اكبر. صلى الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كيجي واحد يقول يا رسول الله بغيت فلان، تقول شتيها؟ تقول لا. قال لك فاذهب فانظر اليه فانه احرى ان يؤدم بينكم. سير شوفها، ماشي بحالنا حنا، الا وليدي نشوف اللي يصلح لك. تدخلوا على شي كفره ولا بيناني شي وحده قالت ما شافهاش داخله دايرة اللسان حتى عنده عاد عرات اللسان ما عجبها. قالت لي شوف ويدي، قال لي ما نعرفوش حتى غادي يشوفوا الا لي قال عليه الكل ما في مال ردوا ليه داكشي كاع ما مكاليزي. كنقول لك شوفها، لأن الزواج 20 دوم ماشي 20 يوم، 20 دوم شوفها. يا سلام. شرح كما جاء في الحديث، إذا نظر إليها أسرته، وإذا أمرها أطاعته، وإذا غاب عنها. كيكون عندها هذاك هو المحبوب ديالها خلاص، النوبة الأولى ما كاينش فيها حتى كيموت. حتى يموت ما تبغيش حتى كيدزو عليها. بالك اللي فيه القلب فيه القلب، خلي تيقول كما قال المصريين، اللي بيننا لسه بيننا، واللي في القلب في القلب يقول. يعني افترقنا خلاص، تاني خلاص، خد جواباتك خدهم خلصني منهم. يا جدع انتهت الحياة صافي، قد مشى الحال قاضي الامر. ولكن النهار الاول البال يشوف هذا ما شاء الله. غير يشوفها، غير كيشوفها كتدخل في قلبه، او يشوف كتدخل. سبحان الله، النظرة فيها. علاش قالوا لي رسول الله سير شوفها؟ راه فيها ديك النظرة. حتى المصريين تيقولوها، اصل العيون السبب في الحب من الاول، والقلب لما انشغل ما قدرش يتحول. يا جدع، النظرة الاولى. حنا والدين ساكن امي ما قاريش، شكون ساوي؟ ما تصلحلوش. على خاطر هذا الجوج عن طواعيه، لا يكلف الله شيء. شوف ديك النظرة فيها ما شاء الله. اذا عجبتك خويا الامر اللي كان ربي غادي يسخر ذاك المشروع غتاخذها، ما كاينش بيناتكم. الله يجزيك كذلك. حتى قال ثلاثة في الدنيا ها يذهبنا الحسن، ثلاثة في الدنيا الحسن، ها الروعة والخضار والوجه الحسن. يا جدع، ثلاثة في الدنيا كيجيبوا الحسن. كتشوف الربيع، شو الربيع ده في الدنيا؟ الله، الناس كتشوف الربيع كتحمق، الربيع الخضار، ها الناس كتشري الطوموبيل كريدي غير باش تشوف الخضار، غابة معموره وكذا. الله، القلب يتفتح والروا والمياه. الله، فصل الربيع، الناس كتحب تعيش في الجنة. يا سلام، النسيم، الهواء، البيسي شو التريسيت غير بالهواء بغاك بعد التريسه كتنفخ بعد الهواء هنا بوش عمك يا جدع ولا صحيح. يا سلام، والمياه عاود الشلالات، شاخ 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 شاخ. تشوف عيله سردون كي دايرة، راه حنا ما كنعرفوش المغرب ديالنا ولا كنعرفوه. كتشوف عيله سردون تبارك الله كي دايرة، شاخ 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 شاخ، او لا كثير تشوف شاخ شاخ. الله، كتصور داك الشيء، يا سلام، كيحماق ال touriste كيهبل. الشلالات، الروا والخضار والوجه الحسن. يا سلام، احبهم الاثنين يا جدع. باقي عطانا الله هذا الكون نعيشوا به، نعيشوا فيه ونتمتعوا به ونعبدوه ونشكروه. يا سلام، أليس كذلك؟ بل هو كذلك. يا سبحان الله. نعم، هذا هو، هذه حياتنا. فقال اترك النوم للقبر واترك الفخر للميزان. ديك الساعة هي الصحيفة إلى عطيوها غتولي قاري، كلشي غادي يقرا في الأخيرة. شتي كلينتون يقرا الصحيفة بالعربية القحة الصليحة، ما يبقى لا إنجليزية ولا فرنسية، كلشي يتكلم بالعربية في صباح القيامة. ساحة القيامة كلشي يتكلم بالعربية، ما قال أمي، أمي حتى الدنيا. هنا كاين نقص، الدنيا فيها نقص، هذا أمي، هذا ما قاريش، هذا غني، هذا فقير، هذا كذا، هذا كاين النقائص. في الأخيرة دار الكمال، كمال، كلشي خارق، كلشي زين، كلشي صحيح، حتى واحد ما مريض، حتى واحد ما طلع له يديه ولا نيفو ولا يديه. داك الختان اللي تيختلو ملي كنتو صغير كيرجع اش يقولوا في القيامة، داك الطريف اللحم شكون يعقل عليه؟ شكون كيعقل داك الختان اللي كيختلو الوليد الصغير؟ داك الطريف اللحم فيه كيرجع له، كيبعث كامل، كيبعثو كيخلقوا الله في الدنيا باش يعطي الحساب. يا سلام، ليس كذلك ولا كذلك. صباح القيامة كيقول لك قاري اقرا كتابك، اقرا كتابك كفى بك اليوم عليك حسيبا. حتى الكفار تيقول لك يا ويلنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا أو الإنسان نساه هو الذنب اللي دار. ديك البيت هو ما تفتيش في الدنيا، شوف في الدنيا غسل داك الذنوب، داك المعاصي اللي في الدنيا. بالك يا إمام ابن القيم تلميذ زعيم السلفية ابن تيمية، ابن تيمية التلميذ ديالو إمام ابن القيم، قال لك الله سبحانه وتعالى، هذا ابن القيم قال لك الله خلق هذا البشر في الدنيا فيني وعمره بالمعاصي والذنوب والابتلاءات وكذا والزنا والفساد، ولكن خلق له عاشا فيها انهار، نهار الطهارة، خصو ما يدخل الاخيرة حتى يتطهر، لا تعوم، نهار الطهارة، نهار ديال الاستغفار، نهار القران، نهار الصداقة، نهار الحج، نهار الصلاة، الصلاة الى الصلاة كفارت لما بينهما، انهار كدير الذنوب، اتبع السيئة الحسنة تمحوها. يا سلام، سيدنا ابا الياسير تمار كيبيع التمر، صحابي جليل تلميذ مباشر عنده الحلال كيبيع التمر، دايزه واحد الفتاة دايرة الخمار ديال اخي ديك الساعة كلشي. يا سلام، شاف التمر عجبها، كتعرف التمر ديال المدينة تبارك الله داير، يا كاش مشيت للحج تبارك الله داك التمر ماشي التمر جات، حلاتي خرجت يدها من ليزار، بانت له كاينه قطعه قمر صغيرة قصيرة، من راس بنت قصيرة نقولوا حنا 16 هي او 8، يا هز التمرة خرجت يدها بانت له اذا كانت قطعه تقبوسي في الهواء من هذا الباطو من هذا الواحد. يا سلام، قالت له بحال هاد التمر، قال لها قدا والقدا، قال لها عندي تمر احسن من هذا، قالت له فين؟ قال لها هو في الحال، دخلي غير دخلت قبلها، قالت له اتقي الله. ديك الساعة كلشي الانسان تيقول له اتقي الله كيرتاح عيد، ماشي بحال دابا تقول له اتقي الله يقول لك على لقيتي دير جيلك مالك داير. اتقي الله، هنا كلشي يخطا، كل بني ادم خطا، واخا يكون تقي واخا يكون صالح كيما بغيت، كلشي تيخطا، كل بني ادم خطا، خلاص مفروغ منها، ما نعاودوهاش، n'en parlons plus تيقول النصارى، ما نهضروش فيها. كتتقي الله. يا سلام، غير يطلق منها صافي صافي، مشى لعند رسول الله للمسجد، توضا صلى مع صلاة المغرب، صلاة المغرب. جا عند الرسول قال: يا رسول الله، هلك ابا ياسر، تهلك تهلك. ديك الساعة اللي دار شي ذنب ماشي بحالنا حنا كيقول الله غفور رحيم. قال: لا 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 لا، كيدير الذنب ما كيحسبوه الضمير، ما يبات غير ما كفروا، داروا كفارة صافي، يصدق ولا يصلي ولا كذا ولا يدير شي حاجه، داك الذنب ماشي بحالنا حنا. قال لي الله غفور رحيم. لا لا، ما يديرش معصية على معصيه، تم الى كفر حيله. قال له رسول الله: هلك ابا ياسر، تهلك. قال له: شنو درتي؟ شنو درتي؟ قال له: قبلت مرة. هاكي عاودوا القصة من الف الى هي باختصار. اوه يا سلام، رسول الله كينتظر اش غادي يقول الوحي ديك الساعة، شكون اللي يفك له حي، شكون يفك المشاكل؟ الوحي. كتوقع شي مشكلة شي نازله كينزل الوحي، يفعل يسالونك عن كذا قل كذا وكذا، بحال الخمر. لما جاو يسولوا عن الخمر في الاسلام قالوا: يسالونك عن الخمر والميسر قل فيما اثم كبير ومنافع واثمهما. الله كاع ما هضرش على الخمر، خلاهم في مكة كيسكروا 13 عام كيسكروا كيصليو، ما كاين مشكل. العرب ما يقدروش يقطعوا الخمر، عطاو 100 سميه، السلافه، الميسر، العنقود، الكاس المدام، اسقينا اليوم خمرا وامرا شعارهما، اقحاح في اللغة، درسوا اللغة ماشي بحالكم في المدارس، اكل شرب، واللغة ما شاء الله غير تتنزل ما شاء الله ايات كيفهم المرمى والمقصى، انهم لغوية، اللغة هي سبحان الله، قال كلشي قاري اللغة، عندهم غير اللغة الفصحى، وكانوا اقحاح بلغه في اللغة، كيعطيو 100 سميه، اسقينا اليوم خمرا امرا، خلاهم كيسكروا واخا كيصليو، قال لا اله الا الله ما كان مشكل، يا وكيل الايمان الحق ما جا المجال، تمشوا الى المدينة. عايز يسولوا على الخمر، يسألك قل فيما إثم كبير ونافع، كيفية دخل في الاقتصاد، وإثمهما راه كانوا الشحناء والبغضاء والدبيزه وشي القتيله والحداسات والعلوك، اش كدير خصها. اوه داس هذيك النسخات هذيك. عبد الرحمن حنا في الليلة ديالو عيط لهم لدارو، سيدنا عبد الرحمن كان غني ديما كيعيط الصحابة كيكرمهم، قال لهم اكراميه طنطان الى اخره، كيفاير. جابوا لهم الخمر عاوتاني، ضربوا التينتو، يا سلام، عطاوهم 100 سنية الخمر، السلافه، بيتين العنقود، الكاس المدام، يا الغزاء، يا سبحان الله، ومن التمر، هذاك هو التمر بعدا، هذاك هو الخمر ديالهم، ماشي بحالنا حنا كيتصنع من الخنز من الزبل، الله يكون من الخنز، هذاك التمر كيصنعوا من التمر، كاع التمر ديال المدينة. هكذاك وقال لهم، قال لهم ما شاء الله سكروا بلطو، جات قيس الصلاة ناضوا يصليو، سيدنا عبد الرحمن هو اللي يصلي للناس، صلى بهم وسكران سيدنا عبد الرحمن. هذيك الساعة مازال الخبر ما تحرمش، قرا الفاتحة تبع على سورة الكافرون، فهو يقول: قل يا الكافرون انا لا اعبد، قال قل يا الكافرون انا اعبد ما تعبدون، غلط في الايه. عاد نزلت الايه يا ايها الذين امنوا لا تقربوا الصلاة وانتم، نزلت الذين امنوا في المدينة ماشي في مكة، جيبها لي في القران ما كايناش، ما نزلتش. قالت يا رب امنا، قل تؤمنوا، نقولوا اسلمنا، ولما كان في الماضي والحاضر ما كنتوش مؤمن حقا ومازال ماشي مؤمن حقا، ولو كيصلوا مع رسول الله كيصلوا مع النبي، رسول الله سيقول سمع الله لمن حمده وسيقول ربنا ولك الحمد، مازال الناس الذين امنوا، من كانوا يعطلوا في الجاهلية باقيين عامرين الجاهلية، كانوا كيخمروا كيسكروا كيقتلوا ولادهم، كاين لا العزى التوحيد ما كاينش، مشركين، عاد كيتصفاو التصفية كتصفى العقيدة، كيخرجوا كيبدلوا الذي ادنى بالذي خير، حيد خرج الشرك يدخل التوحيد، حيد البخل يدخل الاكرام، حيد الجبن يدخل الجهاد الى اخره، الشجاعة القوة الى اخره، الرحمة الفضاضه والغلظة، حيد اللين، محمد رسول الله والذين معه اشداء الكفار، يا سلام، ولا بيناتهم الشعر ذاك المجتمع، ان اخاك الحق من كان معك ومن يضر نفسه ينفعك ومن اذا ريب الزمن صدعك شتتك شمله يجمعك. صح ديك كلها كلها راسك يا خويا بحال حنا اليوم، هي كلها تصارت معايا، شوف يدير عين ما شافت وعين ما سمعت، خوك هو جيبك، صاحبتك يا صحتك، عاودني منك، اللي خاف نجا، رفتي شعر رجله، كلشي تدير علاش تولي، امرا شاري ولا كاري؟ لا شاري، ما نخافش عليك، صافي طوجي براسك، علاش تولي، كلشي واكل الخليع، المناوي الدنياوي، كلشي مخلوع، ديك الساعة ما شاء الله يا سلام، ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم، يا جا القرآن خرطوا لهم خرط حيدات الفضاضة حيد كله دبر راسو، لا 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 يؤمن لك حتى يحب لأخيه ما يحب، يا سلام، حتى الحنان في قلب حتى على الحجر. سيدنا أبا حذيفة، كتعرف حذيفة صاحب رسول الله، صاحب السر رسول الله، الحنان اللي دخل في قلبه اللي كان في الجاهلية كيقتل بنته ولا كيحن حتى على الحشرات، ملي كياكل كيجمع الفتيوتات اللي عنده كيطيحوا من العشاء ديالو او الغدا، داك الماكلة اللي كيطيح كيخرج للدر ديالو، فين ما لقاش غاد النمل كيطعم النمل، كيزيدهم شبعانين واكلين، كيقولوا يا حذيفة ما هذا؟ كطعم النمل؟ يقول نعم انه نجراني وله حق علي. كيفكر في جيرانهم والمحبة ديال النمل، واش ما كلاوش النمل؟ ها كنفكروا في النمل، ما كنعشيو النمل، كنعشيو ولكن بيضون فريطوكس على فريطوكس. طيب ضربه واحدة يا ابن عمي النملة، راه الله سبحانه وتعالى كيسرد علينا سورة النمل في القران، ناخذ منها العبرة. سورة النمل تحكي فيها سيدنا سليمان، ها نجات خوتها من الخطر. سيدنا سليمان دايز بالعسكر ديالو، العودة ديالو، هذا شافتهم النملة قالت لهم يا ايها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان. وشوف الكلام ديال العربية، ما قالتش يقتلنكم، لا غادي يكون تناقض. الا قال يقتلنكم غادي يكون تناقض، لا يحطمنكم، لان النملة زجاجيه، الا تحتي كتفرقع بحال هاد الكاس، الا تحتي واش كيتطرفوا تيتشتت. القران ما فيش تناقض، ما عنديش يدو الماء ما يقطرش. Bien calculé monsieur سيمو، رد بالك. هذه مالي تلميذ في واحد القسم كيقرا مع واحد الاستاذ هو ملحد، قال له استاذ القران فيه تناقض. قال له كيفاش تناقض؟ قال لا ما في حاشا فيه تناقض. قال له بين التناقض اللي فيه؟ قال له آية الحزب، ما سورة الأحزاب اللي تقول سورة الأحزاب ما جعل الله لرجل قلبين في جوف واحد. ايوا ما خصوش يقول رجلين، خصو يقول بشري. اذا المراة عندها علاش ما يقول علاش ما يشاركش المراة معاه؟ يعني المراة عندها جوج قلوب، كاين شي مراة اللي عندها جوج قلوب، هذا تناقض. قال غير الرجل، الرجلين، خصو يقول بشريين، يدخل المراة غيدخلنا عقله. ما يعتمد على عقله يضل. شوف الضلال البعيد. الاستاذ في المستوى المطلوب قال له وليدي القران ما فيش تناقض، التناقض في عقلك. كاينه المراة اللي عندها جوج قلوب، كاينه اللي عندها قلبين، كاينه. قال لك كاينه المراة اللي عندها قلبين، قال له كاينه. قال شكون هي؟ قال لي هي امك. قال لك عندها قلبين، قال له ما كنتش تكرشها، عندك قلب ولا ما عندكش قلب؟ قال له عندي. امك عندها قلب ولا؟ هي عندها قلبين، لصقلو اديلو قلبين. القران ما فيه تناقض، فيه تبيان لكل شيء. حنا اللي فينا التناقض، حنا اللي ما عرفناش القران، حنا ما عرفناش نربيو ولادنا على القران ونعلموا الشباب ديالنا القران، يكون شباب محمدي قراني. انا خصني شباب محمدي قراني يدور مع القران حيث دار، يدور مع اخلاق رسول الله. نعم، سورة الاخلاق، يقرا سورة الاخلاق ويتخلق شباب. ان سورة الاخلاق عندها سورة الحجرات، يا ايها الذين امنوا انا خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم، هذه كتسمى سورة الاخلاق في القران. فين هي الاخلاق ديالي؟ انما الامم اخلاق ما باقي عندها اخلاقهم ذهبوا. اين المروءة؟ اين المحبة؟ اين المروءة؟ الله يرحم اللي قال لك مررت على المروءة وهي تبكي فقلت لها على ما تنتحب الفتاة؟ قالت كيف لا ابكي واهلي جميعا دون خلق الله ماتوا. المروءة بقات في المجتمع يتيمة، orpheline، ما كاينش اللي ياخذ المروءة والمروءة والاخلاق والمعاملة والطيبوبه والابتسامة والمحبة والقلب الحي. يا سلام، الفضل المعتدل ديناصور، كلشي كيسمع، تقول كيبيت كيسخن على الكوار، بس ما كيضرب في الجوانات. بشر ولا عقرب ولا تمساحه ولا ديناصور، بشر هذا. يا سلام، ما مربيش على القران. الجانب عمره ما حيد على ظهره، تيحيدوها له ميت، عمره ما دخل للجامع يصلي، دخل يصلي عادي ماشي يصلي. انت والصلاة انت معقد مزمت، انت كتصلي معقد، انت طلعوا للقمر. واحد قال له نطلعوا للقمر انت كتصلي، اش قلتي بهاد الصلاة؟ قال له اجي واخا خويا نطلعوا للقمر مزيان، انت لما طلعتي غير الهضرة فينا بلاتي، هاد القمر اللي طلعوا له مخلوق ولا ماشي مخلوق؟ قال له مخلوق. واخا فينا غير الهضرة بعدا، قمر مخلوق القمر؟ قال له مخلوق. والصاروخ مخلوق ولا ماشي مخلوق؟ قال له مخلوق. واللي يصنع الصاروخ مخلوق ولا قال له مخلوق؟ يا ثلاثة. اذن قال له هذا اللي طلع للقمر بالصاروخ شنو هذا؟ هذا مخلوق، صنع مخلوق، طلع به للمخلوق. اما الصلاة اللي جاب محمد طلعت المخلوق للخالق، من افضل؟ الله اكبر. ملي كتصلي كتواضع، اش كيدير لك الله؟ ترفع من تواضع لله، منتهى التواضع من الانسان وهو مكعجبته بالارض، كيحطها في التراب لله، كيرفع الله، كيرفعك. يعني كتقول يا ربي بشخصيتي، علاش الله فرض الصلاة على البشرية جمعها في كل زمن؟ في كل زمن يصلي الغني، الاستاذ، الدكتور، الفيلسوف، افلاطون، باركليز، سقراط، فيثاغور، نابليون، شارلومان، اللي دا شوف ابو جهل، ابو يصلي. إيه صلي، حط جبهته الارض باش يرفعوا الله، وخلي التوحيد والرفعة لله سبحانه وتعالى. كيرفع الله عندئذ، من تواضع لله رفعه، ومن تكبر وضعه، وضع كيهبط الله كذلك. سبحان الله. نعم، اياك والكبر. علاش رب العالمين ما غفرش لابليس؟ ان اباه استكبر، المعصية ديالو من الكبر. علاش غفر لباك؟ ها وخا عصاه ونهاه الله تعالى وعصاه كلا التفاحة. علاش؟ المعصية ديالو مش هو من التفاحة. الله يا الوالد، قلت له غير خليتي راسي في الجنة نجيبوا لك موزة ديال التفاح. رد بالك، تفاح كلا التفاحة بالك، ولكن عصا وعاوتاني تابع عليه، تابع عليه. يا سلام، ابليس ما غفرش، ما شافش عليه، ما غفرش، انما الكبر. شاك الله. ها السوري يجري دار الحوار مع الله، كيس يتحاور مع الله. شو هذا السوري هذا؟ كيس يتحاور مع الله. ها قال فبعزتك لاغوينهم اجمعين الا عبادك كذا كذا لاغويتي خلقتني. كيتحاور مع الله. شو هذا السوري هذا؟ شو هذا؟ عدو الله يتحاور مع الاله، عدو الله. ها حتى قالوا خرج انك رجيم الى يا وغير مع الله حيله، الله ما حيله. قال ربي انظرني الى يوم يبعثون. اش قال له الله تعالى؟ الله ما حيله، انك من المنذرين الى يوم الوقت المعلوم. الله ما حيله. اجي يقول باش يقول لك دير الذنوب المعاصي كذا، بس خلي ما دير نهار تتوب توبه نصوحة. اجي نشعل كاش يلعب. هو ما يبغيش يعيش في الجنة ويعيش في النار، ما يبغيش يسيروا المغاربة يدو في الطبق وعينو على مزهق. المغاربة تيقولوا عم الحاج حج ويمارك الحج باقا فيه، بحال ديك القفزة باقا فيه، باينة فيه. اما عم الحاج حج إما الحج باينة فيه. هذه مستملحه او طرفه فيها رمزية ولكن فيها فائدة. قال لك عم الحاج الخط مشى للحج، ملي جا للحج الفيران قالوا عم الحاج راه حج دابا غادي يتسقى الله، واخا نخرجوا قدامه ما يدير لنا والو. شكون اللي قال له يمشي يجيب لنا الخبر ديالو؟ واش حج ولا ما حج؟ واش نفعل؟ قال له واحد انا مشى لعنده، غير مشى لعنده عم الحاج على سلامتك كذا مرحبا تنفعك الزيارة كذا كذا الى اخره. واخا سيدي، ولكن مرة مرة كان الخط كيدير ديك بانت له الجيكو، بانت له الكوطلي. ثاني شاف القضية ماشي هي هذيك، رجع قال له امضرا. قال له واش اتقى الله الحج صافي نخرجوا قدام عم الحاج القدام؟ قال له لا عم الحاج حج، إمارة الحج باينة فيه، بحق ديك القفزة راه باقا فيه. راه يا خويا في الخطر، راه الا جا الجوع ربي يموت. هذاك بوكاديوس، بوكاديوس عندك القضية مازال. من توب الله توب نصوحة، ودع ترك الصلاة، ودع الخمر، ودع الحشيش، ودع الزنا، ودع دار الناس، النميمة، الغيبة. صافي تصلح مع الله، صح مع الله. ما يبغيش الا ما جاب فيك الغش سير اخويا حتى تكمل عاد اجي. الله يبغي يجيني نيشان يغفر لك. اخويا تكون من المسرفين. قل يا عبادي الذين اسرفوا. انظر هاد الاناث، هذا اناث رقيق في القران، العصاة اللي سكروا وزناو وخلاو ما داروش ناس ما عمرهم الله تابوا سمعوا موعظة ولا كذا ولا نصيحة ولا كذا، كلاتي ديك النصيحة تاثر داك حلاوة الايمان، تصالح مع الله. ندى نداءات حبيب بهاد الاناث. انظر ما الطف وارق واندى هاد العبارة. ندى نداءات حبيب. قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم، ما بقاش يذنبوا، زوجوا الحل، اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله، ان الله يغفر الذنوب جميعا انه الغفور الرحيم. صيغة المبالغة وابلغ منها فين؟ في سورة طه قال تعالى واني لغفار لمن تاب وامن وعمل صالحا. توب انت الصلاة، ما بقاش تقطع الصلاة. شحال ديال الشباب كيصليو؟ كانوا كتصلي يقول لك مثلا وراه انا عندي الايمان، الايمان في القلب، ميمونة تعرف الله، والله يعرف ميمونة، دير النية مع شافنا، الايمان في القلب والكفر تيكون في البدن. ها كتصلي ما كاينش غير هي اللي باقا، راه باقي كل شيء. عرفتي الصحابة رضي الله تعالى عنهم اللي عرفوا شنو هي الصلاة، ثاني عرفوا شنو هي الصلاة. دبال يا سلام لما اخبرهم رسول الله على قيام الساعة، راه من هنا غادي تبدا من عندنا. الايات الكبرى من عندنا، طلوع الشمس او خروج الدابة، هذه الايات الكبرى. الايات الصغرى ديال قيام الساعة راه فينا حنا، راه بدات فينا الصغرى كاينه، مازال الكبرى. الكبرى شنو هي؟ طلوع الشمس من عندنا، نزول عيسى، خروج الدجال، الماء الدخان يطلع من النار يطلع من البحر، ياجوج وماجوج الاخر، 5 او 7 هما نهاية العالم النهاية. ولكن ما بقاش غادي تنتهي الحياة حتى تكمل، حتى تزخر في الدنيا، تتولي حضارة. شتي الحضارة كنعيشوا حنا دابا، مازال ولادكم غادي تبان لهم خشينه، مازال كتطور، مازال حتى تكمل الحضارة. البك ما بقاش شي واحد غادي يجيب لنا شي plan ديال شي فيلا ولا شي قصر ولا شي زواق، لا، منتهى الرقي المادي، كلشي يترفه، كلشي ياكل، الانهار كلشي artificiel، بارك الله يحفظ البنانه، كلشي موجود، يعني ما بحال ما اوروبا، كلشي تقوي، الحياة مقومه. انا عجبان اوروبا، يلا خرج معايا امريكا، يلا فرنسا ولا بلجيكا، يلا تكي على الحيط يخرج كلشي. حنا فين؟ تكي على الحيط يخرج كلشي، تخرج طوبة باقي الكروسه كنجيبوها من الالمان، ليبرا كنتخبوا عند موسيطون، هاكا موسيطون تدخل ليبرا، ويلي مازال كان ما يبقاش جدا تربع حاجة، البرا في يدو عيط لي اكوي كويلي، راه مازال فينا يتلبس، دير داك دير الكولو دير الكولا، يا الشمرزيله دير صوبه اسمعينا حتى كنقول لهم باي بطا بارك عليا الله يرحمكم مني، لا مازال خدامه من الصحة ديالي صوبه، وكلا السلوكه كلا شي ترد الحديد داويها ما يبقاش جدا فين. نعجب اوروبا، يلا نشوف اوروبا تلفات عاد فيهم الازمة، ما في الستينات يلا شوف تكسر غير في الطريق، خذ شاف باش عامل حوامج جداد هاكا لبس فيها مرة جوج، بالك ديرها، بالك ديرها في الفيترينا، شوف حوايجنا حنا كي دايرين كلهم مقطعين، كنت تسبريين عباد الله فين بالك كنطبسي النايسه غير باش يهضر وينامي ما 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 ما. قال الله يخليك شنو اكبر سد في العالم؟ قال واش فمك؟ هذاك ما كيعرفش، هذاك ما عندوش العلم، هذاك مبتدع. انت شكون انت؟ سيدنا ابراهيم نزيد في التحية، اللهم صل على النبي. انا نقول لك عيوب. الله يرحم على المغاربة تيقول لك الجمل ما كيشوفش حدبتو، كيشوف حدبت الناس وعنده جوج مضوبله مضوبله الحدبه وكيشوف كيضحك الناس، يعني وانت شكون؟ شكون اللي قطع الواد؟ يا سبحان الله. سيدنا ابو بكر الصديق اللي نشهد له بالجنة قال لهم والله لو وضعت احدى قدمي في الجنة والثانية على بابها لامانهم الله. مجمل مازال ما طلعوش الجنة. هذا ابو بكر، اش نقولوا على ابو بكر؟ نحشم نهضر، خصني نسمي نقول يا ابو بكر نتكلم بك هذا اللسان ديالي العاصي، اسمح لي كان عندي شي لسان اخر نبدلو، نتكلم على ابو بكر. اش نتكلم على ابو بكر؟ كاش ماشي يشهدوا رسول الله ومذكور في القران ونسيب النبي والعشرة مبشرين وما شاء الله، ارتدت الناس من بعد وفاه رسول الله، ارتدت الناس، ارتدت الانسان بعد رسول الله وتولى الخلافة ابو بكر، يعني الروم نقدوا العهود ديالهم ما بقاوش كيعطيو الفرس، العرب حتى هما عاوتاني قطر قالوا ما عطيوش الزكاة، قطر هي دابا اش يقولوا بني حنيفة قالوا ما عطيوش الزكاة، مشى لهم ابو بكر قاتلهم. يا رد بالك، يعني بحال الاسلام ديك الساعة عرفتي كي دار؟ نعطيك مثال، بحال شي دار زعزعتي لها السواري من تحت، اش دار؟ بقات كدير ديك يا اخي غادي تسقردع، غادي تطيح، الاسلام مشى وجا، مشى الاسلام مشى حتى قال لهم ابو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه كان الناس ارتدت. واش الناس ارتدت؟ والله قال لهم لو ارتدت الناس كلها حتى نقاتلهم وما استمسك السيف بيميني، ما حد السيف قبضه وانا كنقاتل العالم، العالم ضد العالم. ابو بكر الصديق عرفتي العظيمات ديالو كيبانوا، ذاك ليزار ديالو كيتسلكلو، حتى قال رسول الله يا رسول الله ليزار كيتسلك، ياك ما هذا من الاسبال؟ قالوا لا انت ماشي منهم، ماشي شي شحمه ولا عظام ولا biceps ولا triceps ولا والو، ولكن القلب كي بحالنا حنا اليوم، حنا اصحاء ركعتين كتغلبنا، بحال دابا الانسان كيلعب في la salle، ال poids l'entraîner كاين 30 كيلو كيدير لها ولا باقي لوحة، ولكن كشاف في الصباح ما يقدرش يدير لها، كتجي ثقيلة، كشاف ثقيل 30 كيلو، يسمع الصلاة خير منه ولا تسمع حتى كتطلع الشمس، كاع حبيله طلعت الشمس ديك الساعة تصدق والصبح ولا الرجال لاصق الفطور، ولا كيصلي عاد، وما الا كيصلي غير في رمضان، يقول لك رمضان صافي بارك علينا، اللي السبع تيقول ارفقي واش كنا فرقنا، فرقنا بالله يهنيك. 27 كيقول لك الله 83 شهر، 1000 شهر الليلة تخرج 1000 شهر وضرب على الحساب 83 عام و4 شهور، دابا كيسال الكريدي تيردوا عليه. الناس ما شاء الله كترتد رده عملية، كترتد الناس رده عملية في رمضان، كل الشعب كتخوى، كلشي غير 27 تيخواو، كان الصلاة غير في رمضان، الله ودي كتضيع ذاك الرصيد ديالك حتى النسبة مش متساوية او متقابله. يلاه كان عبد الله شحال رمضان فيه 30 يوم، ايام معدودة، ايام معدودة، كلها كتضيع ديك الرصيد بالحسنات كتعاود السيئات. علاه؟ خليك مع ذاك الجول. والذين اهتدوا زادهم هدى. خليك مع رمضان، خليك وعبد ربك حتى ياتيك اليقين. رب شوال هو رب رمضان رب 10 كلها 12 شهر كلها. يا سلام، الله يحب الطاعة في كل زمان ويكره المعصية في كل اوان. اش هنا نعصيو شو ربي شاف هنا نعصاو هنا؟ لا لا، ديما طيعوا، غير اللي زهقت منك. كل بني ادم خطاء. احنا قلت لك الصحابي قبيلة هو خطا كاع صاحب رسول الله، غلباتو شمشي عند رسول الله، قال له يا رسول الله هلك ابا الياسر، راني درت هاج درت درت. رسول الله كان ينتظر الوحيش غادي يفك المشكل، وهي نزلت الايه لعب راسو بعموم اللفظ، غادي يفك المشكل. اش قال له؟ قال لي صليتي معاه. علاش؟ ان جبريل نزل، اش قال؟ اقيمي الصلاة طرف النهار وزلفا ان الحسنات اتبع الحسنات السيئة تمحوها. Sortez la gomme، كنا كنقراو في المدرسة المعلمة كذا، sortez la gomme، محي effacez، محي ديك السيئة، سيئه على سيئه على سيئه الى اين؟ ها يا سبحان الله. قال له اقيم الصلاة طرف النهار وزلفا من الليل. نوض في الليل شكعه على هاد الطمه اللي درتي، راه تنزل شي مصيبة، راه ينزل الغلا ولا كذا ولا مرض ولا كذا، ما عرفتش المصايب. هاد الناس هاد المصايب اللي سايبها العالم منين؟ بالطاعة بالصلاة. الجمعة كتعمر في الصبح. جولدا ماير يهودية كتعرفوا، قالت لهم نهار يعمروا المسلمين الجوامع في الصبح يخرجوا اليهود من فلسطين بلا سلاح. عارفه القوة ديالنا في الدين، القوة ديالنا شحال، القوة ديالنا ماشي بالطنوقه بالمدافع، هذه غير اسباب. اعدوا لما استطاعوا، غير الاسباب. اذا نصرك الله غير بالعصا، الله اكبر، غير بالتراب، لوحة شاهت الوجوه، غير الله اكبر. ان تنصروا الله وإن خذلكم من الذي ينصركم. صعب باش ننتصروا بالسلاح، لا لا، بالايمان، الايمان أوجنا خاتنا في سبيل، يا سلام، بالايمان حقيقي، بالصلاة في اوقاتها، يا سلام. كذلك الصبح اللي كيجي صعيب الناس اليوم من الجوامع، الصف الاول ما تيعمرش، ومسلمين ماشي نصارى ماشي يهود. يا سلام. انا قلت قبيلة الصحابة رضي الله عنهم لما خبرهم رسول الله على قيام الساعة، الايات الكبرى غادي تبان، طلوع الشمس من عندنا الارجح، وهي ما هي الدابة ولا الشمس. راه الله قال ذكر الايه في القران ديال الدابة، حتى اذا وقع القول اخرجنا لهم دابة تكلم الناس كان باياتنا لا يهدي. ولكن ديك الساعة باب التوبة غادي يتسد، واخا تعصى ما تكتبش عليك السيئة بلا ما تكتبش، او دير الحسنة ما تكتبش، باب التوبة سد، c'est trop tard. نعم، الا ما كسبت شيء نفسي ايمانها من قبل. طيب الشيء هنا سدات. قال لهم رسول الله الشمس غيطلع من المغرب، انك دابا كتغرب عندنا، كتسافر الشمس كتطلع في الشرق وكتم جاية حتى لعندنا المغرب، كتبات في المغرب، المغرب كدير départ في الليل. عندنا الله سبحانه وتعالى كتسمع في الشرق 9000 كيلومتر كتضرب، نعم سرعة صاروخيه مسير رب العالمين. الساعة فاش غتطلع الشمس من عندنا حنا غتبات هنا، غادي امرها الله. تقول يا ربي المسافة بعيدة، يقول لك طلعي منين غربتي، طلعي من المغرب، نعم كطلع الشمس. يا سلام. ديك الساعة الصحابة بالهم مع الصحابة، الصحابة مع الصلاة. قال يا رسول الله الا جلست يومين 3 ايام ما طلعش، كيف نصلي يومها؟ ايوا الصلاة يا رسول الله، عندهم الصلاة ما يقدوش. اسمع اماني، السلاح ديالهم الصلاة، السلاح هي الصلاة باش ينتصروا على الصلاة، باش العدو بالصلاة، يخص شي حاجة، الصلاة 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 ما يتفرقش مع رب العالمين. قال يا رسول الله 3 ايام ما طلعش الشمس والظلام، ما نعرفوا لا صبح لا ظهور لا يديك الاوقات، ايوا باش غنعرفوا كي نديروا الصلاة ديك الساعة؟ اش قال رسول الله؟ ماشي قال لهم تاكلوا الصلاة، قالوا اقدروا لهذا اليوم قدره. عرفوا القدر ديال ما بين شحال من ساعة ما بين الصبح والظهر، شحال بدات 3 ساعات 4 ساعات، صافي يعني وقيت الظهر، صلي الظهر. شحال ما بين عاودين العصر 3 ساعات 4 ساعات، صافي الظهر، صلي فيها هكا 3 ايام حتى تبان الشمس. يا سلام. الصلاة ما يسكنوهاش لا في السفر ولا في الحضارة دائما. يا سلام. الناس السلاح ديال الخوا، ان الله قال لك تعاون الصبر في الحياة، في الحياة الصبر، ان الحياة فيها معاناة تعاون عليها بالصلاة. استعينوا بالصبر والصلاة وانها لكبيرة الا لكبيرة. خويا الله اكبر. علاش قال الله تبارك وتعالى سيدنا محمد وامرناك بالصلاة والصابر؟ ما قالش واصبر، والصابر اي تحملها، الحمد لله، زيد فوق الصلاة في اوقاتها حتى تعبد ربك، حتى كتصلي حتى كتموت. هكذا كان رسول الله هو تيموت ويسير على الصلاة، الصلاة، الصلاة وما ملكت ايمانكم. الصلاة الصلة ما بينك وبين رب العالمين ما تفرقش معاه. 5 صلوات بلا النوافل، خلي غير النوافل، خلي النوافل معاه. اللهم راه انا قلت لك محمد رسول الله والذين معه اشداء الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا قليل من الليل ما يهجعون تتجافى جنوبهم. ها باش نصرهم الله تعالى، ها باش عاشوا سعداء، ها باش خالهم كيني عطاهم الله الكون يتساروا فيه كيف يبغاو، ها باش خاصو، ها باش كانت ما كانش واحد في عهد رسول الله تعز ما تولد فقير مع ضيق الامكانيات وقلال الفلوس وكل شيء واكل، كل شيء شارب، كل شيء مجوج، كل شيء، ما كاينش شي واحد عزب، ما لقيتش انا المراة. احنا في زمان النعم والفلوس كثيرة، نقول العزاب يتزوجوا كيفكر كيقيل يشير يقلب يلقى شي bricole، شي وحده خدامه ولا الا لقى المراة ما يلقى الخدمة، ويلقى الخدمة ما يلقى المراة، ويلقى المراة ما يلقى السكنة، يلقى يقلب يقول فين خدامه، فين كتوظفي، شحال كتربحي، حتى يلقاها موظفة ما شاء الله، يقول لها هذه هميزه غتعاوني، يلاه كيدير الجريه كلهم مخاوش يلقاو ديال الزريعه، يلقى يتفل عليها ويتفل عليه، فين كتخدمي، تفو عليك، تفو عليك، غادي ناخذك وانا كنحبك، تفو عليك، كنبغيك انا نتوضا غير شي تفو عليك، تفو عليك، تفو عليك. ايوا ملي بدا بالتفاهم باش غادي يكمل الزواج بالبزاق، غادي نعيشو الطلاق كله غير النفاق غير بالبزاق، تفو عليك تفو عليك، ما تحلوش والو خويا شحبح. قال هذاك اللي كيضرب لقى شي وحده، قالت له فين خدام؟ قال له خويا غير جوال ما خدامش. قالت له يا كنتي تا جوال، انا ميدي زايز، انا ميدي زايز، انت جوال وانا ميدي زايز، ماشي ميدي تيل، انا ميدي زايز، كلشي موجود، مطلقين يا الله يا سبحان. الحياة غلات عند الشباب، شي دابا الشباب الزينة، زينة فاسدة، الفساد كيجي ساهل، وكذلك فهم رسول الله كلشي رخيص، كلشي غير. البنت تكبر تيقول لها اجي اخويا اجي، انت اهل ولا ما تاهلش؟ هي بنتي تاخذها يلا زيد. يا سلام كيقلب على الراجل، ولكن ديك الساعة كان الراجل في المستوى يا فاهم. بس كذلك بحال النعمان. شكون هو النعمان؟ راه صالح من الصالحين يا سلام، واخذ عن شيء في الدنيا ما يتزوجش، قال لك ما يتزوجش في الدنيا حتى الحور العين عندهم يقين على الاخرة، وبالاخرة هم ما خاش يؤمنون، ما عندهم شك في الاخرة. تيقول لك انا ما نتفطعش في الدنيا، الا ضعت انا في الدنيا ما عندهاش في الاخرة. خلي الدنيا للكفار تبرعوا بها، ماشي لكم نخلي للكفار، لا لا حتى مسلم، ولكن ما تكونش هي الغاية ديالو. وخا يكون مليونير كيلبس كياكل كيشرب كيتبرع كيتفطح، ولكن ما تكونش هي يعني مبلغ علمي الدنيا. هذا غلط فاش كيغلطوا المسلمين، تكسب الدنيا تسحب هي هذه الدنيا غيبقى فيها الى ابد ابد، لا انت غير موقت فيها، en cas de besoin خذ منها en attendant qu'il arrive le bonheur، غير موقت على ما يجي عاد النعيم السرمدي هو الحياة، هي الحياة الاخرة، وان الدار الاخرة لا هي الحيوان لو كانوا يعلمون. اما الدنيا كتموت عليها وكتفكر لها وتكفر عليها وتقتل عليها وتشكل عليها وتحماق عليها، مذكورة ثلاثة اخرى في الدنيا، فامشوا في مناكبها وكلوا فاذا قضيت الصلاة فانتشروا وابتغوا من فضل الله. والخبز مذكور مرة واحدة في القران، هو السبع تيدوق البرد اللحم في النار، فين تيخدم في الوسط ياكل غير الكرواجو، الناس كلشي يفكر الدنيا ما شاء الله نعمه مرضعه وبئس فاطمة، اليس كذلك بل هو كذلك موقت. اما الاخرة والاخرة خير لك من الاولى، مع الدنيا بالاصاله تعيش في الدنيا بمنطق الاخرة، تعيش روحانيا بالعبادة في الدنيا، خلقيا بالفضيله، عقليا بالثقافة، سياسيا بالتوعية، بدنيا بالرياضة، خذ لك رياضة la natation لا كذا ولا هذه ولا يا سلام، لابد تغذية الجسم بالرياضة، تغذية العقل بالعبادة، تغذية الروح بالقران. يا حياة الارواح هو القران، ولذة القلوب هو القران. الا بذكر الله يطمئن القلوب. والانسان باش كيسعد في الدنيا بجوج اشياء، جوج حاجات، القليب والجويب. يا جدع شاكا، لان المال شقيق الروح وبيقيم الحياة، ماشي الفقر. الفقر كيضيع الدنيا والكفر كيضيع الاخرة. كنتي مليونير كتبطع في الدنيا، هداك الدنيا صافي، باقي 40 عام 50 عام 30 عام 20 عام على حسب العمر ديالك مشات بالك يوم القيامة ما عبدتيش الله في الدنيا، تمشي للجنة كتشوف الجنة كتمشي لها كيقول لك رب العالمين اذهبتم طيباتكم، كليتي تبرعتي تفتحتي ما صليتي ما عجيتي ما امرتي بالمعروف نهي عن المنكر، واش باغي؟ اليوم خير المتقين الجنة. يا ندخلوها يا عباد، يا سلام. وعاش عاوتاني في الدنيا ولا عليك، لكن ما كانش هي الغاية ديالو، هي الاخيرة. دايما كنسمع عينيه الاخرة، عايش في الدنيا من طريق الاخرة. يا سلام. روحانيا بالعبادة، خلقيا بالفضيله، عقليا بالثقافة، سياسيا بالتوعية، بدنيا بالرياضة، عسكريا بالخشونه. يا سلام. خشي يا سلام، يا نعم. رياضيا يا سلام، بدنيا بالرياضة، يعني اجتماعيا بالمشاركة. يا سلام. خلي ديدي كلك خدام، كلك بحال المطار، اينما وقع نفع، من ما جيت كتنفع، من ما انا وقت نفع الشتا في المطار كتعطي الخضار او الثمار، اليس كذلك؟ هكذا سيكون على هذا الشكل المؤمن باش ملي كيخرج من الدنيا كيكون بحال الجنين. خروج المؤمن او المؤمنة من ضيق الدنيا الى الساعة الاخرة كخروج الجنين من ضيق الرحم الى ساعة الدنيا. كذلك دابا عبد الرحمن ملي كان في كرشمو 9 شهور معي معلق بالمصران، واش كان كيتضايق؟ كان ما كيحسش بداك الضيق، هو راه مضيق شحال الرحم ديال مو. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليك، خذ منه العبرة. قول يا هكا كنت انا حتى انا، يا سبحان الله كبرت وليت يا خذ العبرة. كان على قطرين ديال اللحم، راه ابو جهل، راه فرعون، راه عنصر، اللحم على قطرين مضغة فين مخبع من تيخرج فيها فرعون. هيا هيا يا ارضي ما علي ما شاف البادرة فين دوك البادرة؟ هو كان 9 شهور متعلق بالنصران كرشمو ما مسوق واكل شارب ناعس. يا سلام. واخا يكون هو اختو ولا خوه، جوج خوات، هذاك داير tuyau هنا داير tuyau، و tuyau واحد كيعطيهم الويده كطحن وفاش كيهود كيتصفى بداك الفيتامين كيهود للمعدة، ما كيدخلش لا يديه داخل. هو 9 شهور ما كيشم لا ريحه بول ولا هذا ولا غير، داخل الاكسجين المنعش. 9 شهور خونا ما شاء الله متكي مع راسو ما مسوقش. سير الوالد خدم جيب لي نقصي. يا سلام خدموا عليا. يا سلام. غير تيخرج من الدنيا تيقطعوا له مصران، طق تعطي الماكلة رب العالمين هنا الحليب. غير كدير له البجا كيعلمو رب العالمين باش يعيش، غير كدير له البجا كيدير عارف اللي فيها الحليب، عارف كيبدا يمص. شكون اللي كتمص؟ ولا فين فيها الجبين؟ يا سبحان الله يا تيمص يا كيمص في شكل القريب ديالها. 7 ايام عطاك رب العالمين كتمص الوالدة، 7 ايام تترضى واحد الحليب معقم صفر قاصح اللبا كيعطيو اللبا، هذاك هو سبب المناعة ديالك. 9 شهور وانت ما شاء يعني عفوا وانت وانت كرشمك ملي كتخرج 7 ايام كترضع داك الحليب قاصح، هو سبب المناعة ديالك باش الانسان parfaite santé عقل سليم 60 عام 70 عام انت عايش بداك الحليبه. عاد كيجي الحليب العادي، اش قالت الوالدين احسانا لا تنهرهما تقل لهما عندك انها كانت تتاثر. والدل يمدحوا الله الوالدين في القران. واخفض جناح الذل من الرحمة على كل باك. فالوالده لا لا انها كانت تتاثر. والدل عاوتاني يمدحوا المؤمنين، ادلتنا على المؤمنين اعزتنا ان اخوك المؤمن خصك تذلو. اسمح لي يا اخي انا ما عرفتش انت صاحبي ما يا اخي تذلل مؤمن كيبغي الله كيبغي الله. يا الشيخ ابن تيمية جا ما شاء الله عرفتي شنو الجميع اللي كان ضده. يا رد بالك مات واحد جاب لي قيم هو مسكين في الشيء، قال لي رد بالك 30 متر تحت الارض. قال لي يا شيخ ابشر، قال له بشرك الله بالخير باش تبشرني يا اخي، هذا ابن تيمية باش تبشرني يا اخي. قال لي مات العدو ديالك. قال شكون؟ فلان من الجميع. قال لي غفر الله ولا لا ولك يا اخي باش بشرتيني بالموت، بالموت كافر، بشرتيني بالموت مؤمن مؤمن مؤمن. الجميع اللي ضدو كانوا ضدو ابن تيمية. رد بالك الناس اللي كيعرفوا ما شاء الله كيف يجمعوا ما بين القلوب ماشي يشتتوا. ليس كذلك بحال الامام محمد بن حنبل، جا واحد قال لي يا شيخ شنو هي الايه باش كانت كتستدل المعتزلة مع الحنبليه؟ عرفتي ابن حنبل راه دوز عامين ديال الحبس ديال الجزاء على القران، محنة خلق القران في الدولة العباسية. شافوا مسكين قال لي يا هذا هل تعلم دعاء دخول المسجد؟ قال لي لا. قال لي اذهب فاحفظه وتعلمه واعمل به هذا فلم تسال عنه. تشعل العافية بعباد الله. نقول الجدل عباد الله وشحال القلوب الفتنة نائمة لعل الله من اوقدها. سير قلب على شي حاجة باش تلاقي ما بين الخوت والخوت وتحنوا وترحم، ماشي تنوض بيناتهم العافية. كذلك العلماء كيشوفوا التجمع هو المهم في المجتمع المسلمين، اما يتفرقوا صافي قلنا غادي العدو يهلك عليكم يهلكم. كذلك لو كذلك التجمع، اتقوا الله وكونوا مع الصادقين واركعوا مع الراكع. القوة فاش المسلمين التجمع، اما التفرقة هذاك ما بغى الكافر. ما عمركم كذلك لو كذلك. يا سلام. طيب الشاهد عند الناس كيفكروا في الخير الامه. طولنا عليكم الكلام، ما كلاش عليكم. يا سلام. مازال شوية. ايوا فالشاهد عندنا رب العالمين قالت ما تكونش امك فالوالده، حتى الا كنتي كتصلي قالت لك الا كنتي كنافله وعيطت لك امك خرج من الصلاة. السلام عليكم. نعم هاني واخا تغوت عليك، انا كنعيط لك وانت كنصلي ماشي طمي اوكي كنصلي هاد ال portable. لا ها هي شحال 9 شهور كتمص لها الدم في العروق ديالها، ما قالت شي كل ساعة كتغير واه كتقول بارك على الحليب، راه عامين كتمص. وكانوا كيرضعوا، راه قالت الوالدات رضعنا اولادهن حولين، دابا كيعطيهم حولين، كلشي بغى الحياة. دوك نشرف حليب سونترال، سونترال، حليب العجول موجود، سوا كتعيط له دري حليب رضع حليب العجول. يا سلام، راه 9 شهور من عمي، رد بالك وهي كتعطيك الحليبه. يا سلام، ديك الحليبه معقم. يا سلام، عندك تقول لها اوف. وهي كنت كتصلي خرج من الصلاة، جابوا الدليل عند من؟ من جابوا الدليل؟ كنت كتصلي وعيط لكم اولي او باك اولي، من جابوا الدليل؟ مع جريج صاحب جريج، ذاك الرجل الصالح اللي كان كيصلي وما كتعيط له جريج، كيقول ربي صلاتي او امي، يا ربي صلاتي، عاود كتمشي جريج مازال كيصلي، جريج دعات عليه الوالدة خلاصات له. بالك ديما الوالدين ديالو ولادهم الخير، اودي الله يرضي عليك ما كتصليش شيء، علاش بنيتي وديري لعبتي الحجاب وكتخرجي بنيتي هكاك، وغطي تنفرطوا في التربية ديال ولادنا حتى كيكبر. مرة التربية عندك من 7 سنين تعلمها الحجاب كانت صغيرة والى اخره، ودير امورهم للصلاة. التربية راه كلاب يا ماشي وقتها بهذه العجالة باش ولادنا حتى هما خرجوا مسكين ما عمر با قال له صلي ولا داه ولا سرى له القميص ولا قال له الصحابي الفلان الفلاني ولا علمو الصحابي ولا قال له شنو امام مالك وشنو الموطا وشكون اللي الموطا ولا حمد بن حنبل المسند وشكون اللي دار المسند، شكون ولادنا بعاد على الدين، بعاد بعاد حتى كيبلغ 25 سنة عاد. الله يهديك الولاد ما شاء الله. ربي ان الغصون اذا قومتها اعتدلت، يا ايها الذين امنوا قوا انفسكم واهليكم نارا. يا سلام، ملي زاد مكرشمو علمو الدين، الله اكبر، تلف ودنو. حنا كيزاد كنزغرتو عليه حتى هو كيسمع الطبل كيخرج كيدير الواطمه الحسنة الطيبة. راه يمكن يخسر من 3 ديال الامور، من الاسرة او المدرسة او المجتمع. ها عليك تبان غير بغيتي تجي انت بغيتي تخلي ولد صالح، اذا مات ابن ادم قطع عمله صالح، غير يكون ولد صالح وخصوصا في زماننا هذا. الا صلحتي لي شي ولد في هذا المجتمع وراك بطل، هذا هو حق الاسلام، هذا هو حق الاسلام. ربي سيبنيه وتحش بها حيه كريمة، حتى جاب الله شي مؤمن او لو عاوتاني كذلك جاب الله شي مؤمنة. يا سلام، يعطيك الذرية الصالحة بخير، هذا هو حق الاسلام، هذا حقك انت، ما عليك شي درتي انت. الله اكبر، الا صلحتي شي ولد تبارك تعلموا الصلاة من صغر ديال الله اكبر. يا سلام، هو ايحاء وايدان، الطفل لا يعي لكن ايحاء. الله اكبر، تحنكوا دير له تحنيك بتمرة، قال لك هاد التمرة عطيتيه النوبة الاولى، اش كتعطيه في الصحة ديالك؟ الله ياك سلام. ربما تزادت مادة السكريات في نقصه، عمر السكر ما يضر به. دار رسول الله 15 قرن، شكون كيعرف هاد السنة؟ ها حنكو سيدنا علي لما تزاد ليه الولد الحسن دار عند رسول الله حنكو ليه، لما حنكو ليه رسول الله بالتسميره، سيدنا علي كتعرف ولي اولياء الله، ما قالش لا ولي الله ما شاء الله، لا رسول هو الاول، ذاك الرق ديال رسول الله يدخل في الحسن. حنكو ليه قال لي اش تسميه؟ هذا سيدنا محمد. سول سيدنا علي اش تسمي ولدك يا علي؟ قال غنسميه حرب. من العرب كيبغيو يسميو ولادهم اسماء قوية اللي كتدل على الشجاعة، كيسميها حرب او اسد او جبل او الغضنفر او الشمقشق او القعقاع. لا باش كيبغيو باش كيعلموا السيف ودابا القعقاع، هيا عنصر، هيا الغضنفر، هيا جبل، هيا فهد. ما كيعلموش باش يسمي شي سميه ديال يقول كيسميها بالنبي، النبي براسو عبد ولا التيجاني ولا الشريف شريتيني ولا بوشا شتيني ولا عبد النبي. ماشي كنقولوا عبد بوشا قبيح ولا لا، لا يقدر يكون بوشا صالح مزيان، ولكن الوالدين ديالو كانوا ما عارفين السمية. خير الاسماء محمده ربي ذا حديث ضعيف، ولكن الحديث مشهور، احب الاسماء الى الله عبد الله عبد الرحمن. ها هو سمى عبد الرحمن، يا سلام الحمد لله مزيان. ها عبد الرحمن او حارث او همام. سيدنا محمد قال لسيدنا حارث سميه ولدك؟ قال سميه حرب، قال لا سميه الحسن. رسول الله سماه الحسن. عاود جات لي سيدنا الحسين دار عند رسول الله، عاود سميه ما حنكوا ليه، قال لي تسمي ولدك؟ قال لي غنسميه اسد، قال لي لا سميه الحسين. رسول الله يسمى الحسين الحسين. الناس غالطين كيقول لك تزادوا لي التواب غنسميه الحسن الحسين. شكون اللي قال لك الحسن الحسين؟ طيق الله راهم تواب. الحسن هو الكبير والحسين هو اللي قتلوا الشيعة دابا كيبكيو عليه قبحهم الله. عاد كتبكيو عليه دابا، جا الراجل عندكم تنصروه كذا الى اخره، ذبحتوه قطعتوا الراس ديالو عاد كيبكيو عليه دابا. قالوا حناش فيها مرت با وشحال تياخذ كيف شريط. الشري مسكين دريت عالي العلويين مشى كيجاو عندكم تكرموهم وياسين الى اخره، ذبحتوهم. اخته واخته زينب عقيله بني هاشم، واحد القصة ما عرفتش نقول لك. يا سلام على موت الحسين، كربلاء مدينة كرب وبلاء. يا سلام. نعم مدينة سيدنا علي ما شاء الله. ها يا سيده شباب الجنة. ولكن علاش ما شاء رسول الله سماهم سيده شباب الجنة؟ شكون؟ الحسن والحسين، السادات ديال الشباب اللي غيدخلوا الجنة. يا الشباب عندكم تضيعوا الجنة، راه الامراء ديالكم هما الحسن والحسين العلويين في الجنة، ولاد سيدنا علي، اسره علويه، اسره جبريل، عائلة القران، راه هما عندك الضيعة اللي هم جايين. ادخل اخويا الجنة، خلط على جدك، خلط على الابطال، على شباب الجنة. انهم فتية امنوا وزدناهم عائلة الشهداء، مشاهير. سيدنا علي قتلوا عبد الرحمن بن الجم، شيعي، خارج من الخوارج، اش نقول خارج من الخوارج، قتلوا قتل سيدنا الحسن، عطاهم اسمه عبد الحسين، عائلة الشهداء. وجدهم ما الشهيد وما لهمش شهادة. رسول الله ما الشهيد ولا لا؟ ما تيقول داك السم اللي عطات ديك الخبرية، ديك الهدية في خيبر، هدات له واحد الشات هو كيبغي الهدية، ودات الشات عطاتو الكتف اللي كيبغي هو، دارت له بالسم. نعم باش يعطي الله حقه في الشهادة. غير الماكلة داك الطرف ديال اللحم يهضر معاه من المعجزات ديال النبي، قالوا راني مسموم يا رسول الله، هو عاود طرحو بقى داك السم داز شي شوية ديال السم. رسول الله الداد ديالو بدا ينخر، كيقطع عليه في العريقات، مع طول داكشي اللي قالوا في العمر ديالو كيقطع حتى جات الموت ديالو مع الاخر. اش قال لهم رسول الله؟ الحديث البخاري، لا زالت اكله خيبر تعاودني حتى قطعت ابهاري. الابهار هاد العروق ديال القلب، باش الانسان دابا ملي كيموت اش كيقلبوا؟ يلقى هاد العرق كيدف دف ولا باقي فيه الروح، الا هذا هدن صافي مات، هذا غادي direct مباشرة للقلب نيشان، قطعوا له القلب ديالك اخر جات مع النيل باش يدي حقه في الشهادة. وكيحرك صعب عشان ما الشهيد هو ابو بكر الصديق. يا سلام حتى الحفاده ديالو حفايدو، ها او الاسباط ديالو، والاسباط ديال الحفاده، اسباط هما حفايدو راه ماتوا، مات حياته صلى الله عليه وسلم الطاهر والطيب وابراهيم اللي ولد مع ديك النصرانية، وماتوا ثلاثة البنات، بقات غير فاطمة من بعد 6 شهور مات. يا سلام كذلك ولو كذلك. هاد السيرة خص الصحابة، خص الشباب يقراوها. الشباب مسكين ما كيعرف والو من الاسلام، خاوي. شوف هذه ام موسى ما عرف الحسن فوقاش مات الحسن، شكون الحسن بن الحسن، علي شحال عندهم من ولد رسول الله شحال عندهم، والو خاوي. سبحان الله، ياك 10 داروا معاهم شي جواب، 10 ديال الصحابة قال لهم سميوهم لنا، ياك سمعتوهم سميه شوف في التلفازه، 10 ديال الصحابة المبشرين في التلفازه ما عرفوش من الشباب، ياك داروا يشيجوا مع الشباب، حتى واحد الا جاوبوا. ما قال لهم 10 ديال الصحابة، قال لهم رسول الله صحابي النبي، اي وقال لي عمر المختار، عمر المختار. يا سي مشكلة، شبابنا خاوي بعيد عن الاسلام، ايه ما تيقرا السيرة ديال النبي، مع دابا العلم دابا موجود متاح اللي ما بغاش، القناة كتخيل ما شاء الله ليل ونهار، العلم حياة الصحابة مرويه الى اخره، باش ما بغيتي. هادشي كنعاود انا غير باختصار في هذه العجالة، انا تيحرقني قلبي على الشباب اللي ما عارف على الدين والو، ما عارف على الدين. علاش ما عارفش على الدين؟ علاش غتزوج؟ علاش غتزوج؟ على ما عرفتش الدين علاش تزوج؟ انا علاش غتزوج؟ ها هو دابا الراجل ما شاء الله صالح، انا قلت لك النعمان صالح من الصالحين، الدين عنده العقيدة عاد العصر الاول. يا سلام كان القرن الدين، قال لك انا ما نجوش في الدنيا حتى الدنيا حتى الاخير غنتبرع. لان كما قلت لك قال كنت كاين النوم النعاس في القبر، الراحة في الجنة، فمن زحزح عن الجنة فقد فاز، والفخر ها اقرأوا كتابيه، النعيم في الجنة ما هي راه سمعت ولا خطر على قلب بشر. هذاك الشيء اللي هو عنده هو، قال لك النعيم تنتبرع في الدنيا والصراط تنقطع كيقولوا عاد ننجح ونعس في القبر. طيب الشاهد عندنا طيب، ولكن الله بغى يتزوج، داز على واحد السامية النعمان كيلقاها دايزه بالماء، هز كيتوضا، دايزه تفاحة كلاها، ضرب نص فيها تذكر، قال لها التفاحة كليتها مولا غادي يتبعني يوم القيامة، ان الله تيقول وقد خاب من حمل ظلمه نكره. هي قال لك كليتي لعباد الله رزقو، تقول لك كليت كعروق حتى اليوم نعطيهم لك، حتى غير ديك الحسنات كعروق، او داك الانسان لدارو كتقلب له الجار ديالو عشان شي حاجة كتسرقها ولا كذا، او داك طوموبيلتو هو نزل يجيب شي حاجة وانت كتقلبو في المجاله ولا في ال portable. هذه اخلاق ماشي مزيانه، هذه اخلاق ماشي ديال المسلمين. هذه رصا ما عرفتش السيد دخل لدارو رصا. داك طوموبيل رصا ما تقلب بها كناش، ولا دار شي تصويره تما عريانه ديال مرته ولا كذا ولا من العائلة ديالو ولا كذا. استعمال الشيء بغير اذن صاحبه قالت من سوء الادب. كذلك هذه الثقافه، هذه القراءه، ماشي انا مثقف، انا قاري، انا bachelier، انا licencié، انا دكتور. واين الاخلاق؟ هذه الاخلاق، الاخلاق الاجتماعية ديال المجتمع باش كتبنى الفضيلة، ماشي غير الصلاة بوحدها. انا كنصلي وندير اللي بغيت. لا، سيدنا عمر بيعرف واحد الراجل واش قبيح ولا مليح، ما قالوش واش كيصلي، لا، قالوا شكون فيكم يعرف فلان؟ قالوا انا. قال لي سافرتي معاه؟ قال لي لا. ما معنى السفر؟ يسفر على صاحبه، تعرف الانسان سافر معاه يسفر على صاحبه. دبال. قال لي جاورتيه؟ قال لي لا. قال لي عملتيها بالدينار والدرهم؟ قال لي لا. سلفتيه سلفك؟ درتي معاه شي بيعه وشي لقيتي الصيف؟ قال لي لا. قال لي رايته يركع في المسجد؟ قال لي نعم. قال لي اذا فانك لا تعرفه. يا سلام، الصلاة ماشي ميزان، كذلك الصلاة مع الاخلاق. ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. بيت الله. ما قيمة الثقافة بلا اخلاق؟ بالله عليك، هو مثقف، اش من قيمة عنده بلا اخلاق؟ ما قيمة الحضارة بلا اخلاق؟ وسائلكم قيمة الحضارة بلا اخلاق؟ الاخلاق انما بعثت لاتمم ها الاخلاق. هو ما شاف واحد الا الله، قال هاد التفاحة اللي كليت ياك ما غادي يتبع لي مولاها، نمشي ناخذ الاذن باش ناكل الحرام. يا طيب مشى ميعادو للجنان، تبع ديك الصاغيه خرج الجنان، دق على مول الجنان، خرج ليه مول الجنان، قال يا فلان شوف يا عبد الله، راه كليت واحد التفاحة من الجنان يكون من طاحت، راني كليت نص، هاك هاد النص، اسمح لي في الاخر اللي كليت دخل الكرشي، اسمح لي ولا بيع لي. قال لي ما كنبيعها، قال لي ما نبيع لك، ما كنملكها، ما كنملك ساعة حكا. قال لي علاش؟ قال لي خاص انا ماشي مول الجنان، سير اذا عن مول الجنان. هذه فلسفة اسلامية لا قوة الا بالله. فين الا قلت يا سيدي الناس اللي جاو غريبة، كلام غريب، حيت نقولوا شي كلام يعني ما كاينش في السيرة، وهادشي راه موجود عندنا، كل يقرا ويتخلق ويعمل به ويزيد به الواقع. شكون طيب الشيء شكون ما عرفش يدير حياة ابا حنيفة او ابن حنبل او امام مالك او الموطا؟ كلشي موجود، الكتاب موجود، العلم دابا ما شاء الله متاح، راه غير اللي يعلم. طيب مشى لعادو خراسان، سيطروا على مول الجنان، حتى خراسان، قطع من العراق من الكوفة لايران حتى الخراسان. طيب مشى عند مول الجنان، قال لي مول الجنان فلاني، قال لي اسمح لي انا كنت نتوضا وداز واحد التفاحة من الجنان اللي قطعت، كليت نص، ها النص الاخر اللي باقي ما غاديش ناكلها باش نطلع عليه يوم القيامة، ما بغيتي نخلصك ولا اسمح لي. هذاك قال له شوف بشرط لو بغيتي تسمح لي. قال له شنو؟ انا ما نبيع لك ما نسمح لك. قال له شنو ندير؟ قال لي تاخذ بنتي، انا بغيت بنتي نجوجها. هذاك عنده بنت عاوتاني فتاة، ربي لي فتاة. شو الناس كتربي بناتها الحياء والحشمه والحجاب كذا. قالت له الا ما كانش مؤمن انا ما عندي ما ندير بالزواج، لا بلاش. قال طيب. قال بنيتي منين؟ الناس كيبغيو يجوجوا بناتهم، طيب ويشوفوا وليداتهم الحياة. طيب ان الامانة هذه امانه، بنتك خصك ما شاء الله دغيا بحال سعيد بن المسيب، بحال بزاف ديال التابعين، لا الشاهد عندنا، بحال سيدنا عمر، حفصة طلقت تيقلب على من يعطيها، سيد السلف الصالح، التابعين تابعين الصحابة فواتهم داكشي اللي قالوا سيد الصحابة تابعين التابعين. طيب قال له شوف بنتي عندي بغيت نجوجها، وقالت لي شوف دايرة، قال لي ما كاينش شي مؤمن صالح راه انت هو اللي غتاخذ لي بنتي. قال له انا شوف انا واقف على نفسي الدنيا ما نتزوجش، انا بغيت حور العين ماشي حور الطين، بغيت نسكن انا ويا جنات تجري تحت الانهار، ماشي فيلا انا ويا نسكن تجري تحت الواد الحار. انا ما بغيتش الفيسي، بغيت جي تحت الانهار انا وهاد البنت ديالك، انا والمراة ديالي، كما قال تعالى والذين امنوا وتبعتهم ذريتهم الحقنا بهم يا ويدخلوا اولاد الجنة، اللي عاشوا على العبادة في الدنيا وخوف الله والقران والصلاة والفجر والقيام. اش كيقول لهم الوليد؟ الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لولا ان هدانا الله. احنا وليدي احنا في الجنة، احنا الراحة دخلنا لها، ودابا على الراحة ما كان لا خدمة ولا électricité ولا ضوء ولا مرض ولا يديك ولا يخليك والو. طيب المعاناة، لان المعاناة ديال الحياة كلشي كيدوزها، يا الحياة كلها ألم. أجل الحياة ألم، وألم يخفيه أمل، وأمل يحققه عمل، وعمل ينهيه أجل، وبعد ذلك يجزى كل امرئ بما فعل. الحياة كلها ألم يا حبيبي. عبد الرحمن اللي جا كيضحك ولا كيبكي؟ ما كاينش شي مولود اللي جا من عالم الدار كيبكي، جيبوا لي ذكروني به إلا عيسى بن مريم. ما كاينش اللي جا كيضحك، يا كيضحك ايه وغادي يكبر بطل غني مليونير، كيبكي واش كيبكي؟ وين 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 جا الالم يا حبيبي. 9 شهور عمر شي واحد بكى في كرش مو، 9 شهور واكل بيليش عايش بيليش ما كيبكيش، غير كيخرج وين وين وين. جاي اخويا الضوء والضرب والنميمة والغيبة ويفقسك واحد، خصوصا في زماننا هذا اللي المشاكل قوات. ها اي هذا يضحك عليك، هذا يعيب عليك، هذا يعبس فيك، واخا يكون كاع متدين يعبس غير ديك التعبيسه. يعبس الانسان راه كتقلبو غير التعبيسه. علاش رسول الله قال التبسم في وجه اخيك صدقه؟ حتى الا بغيت تنصحو اعطيها لك، اعطيها النصيحة بالابتسام، بحال سيدنا ابا ذر مع بلال، قال لي ديك الكلمه، قال لي يا ابن كذا، يا ولد كذا، يا ولد ابن السوداء. قال لي رسول الله اعيرته بامه، انت امرؤ فيك جاهليه، فيك جاهليه، فقد كتعتز باللون يا ابا. ويه الراجل عاوتاني بان في الجامع، ناضو كيداهداو، قالوا لا تزريموه، اهرقوا على البول ديالو السطل ديال الماء. جات بالعبادة ما تعاودش العيب. صافي يلاه الله يسامحك، ما كاين حتى مشكل. ناض كيسجد، قال يا ربي، قال له اللهم ارحمني ارحم محمد ولا ترحم معنا احدا. الله الرحمة، الرحمة ديما رسول الله مبتسم، كان رسول الله بالسامن محيا، ديما ضحك، ديما ضحك. عرفتي رسول الله مابقاش كيبكي في الليل على الامة ديالو، كيبكي عليك انت ما تدخلش جهنم. رسول الله كان كيبات في الليل كيبكي عليك ما تدخلش جهنم، تمشي من دارك وتقول كان اخر كلامي لا اله دخل الجنة انت ولادك. كيبكي في الامة في الليل على الامة. 7 المليار. كلينتون بغى رسول الله يدخل الجنة، كلينتون راه من الامة محمد. قل يا ايها الناس ان رسول الله اليكم جميعا، يا ايها الناس. يا سم قتل مسيح، يا سبحان كذلك وكذلك، يا سبحان الله. طيب قال له تاخذ بنتي، قال له لا ما بغيتش ناخذ. قال له تفاحتي يوم القيامة، تفاحتي تلقاها قدامك، حطها لي في صباح القيامة. قال له شوف لا لا والو، قال له ما نبيع لك تفاحتي ولا بنتي. وهذه التفاحة هذه جدعينا مشكلة. طيب واخا اسيدي قبلتها، يلا غير ما تبعنيش يوم القيامة، دايما نتزوج غنتزوجوها. قال له اسمع قبلتيها، ايوا صافي شوف، ولكن بشرط ما عندكش تفاح كثير. عرفتي بنتي بعد اللي دايرة غتاخذها، قال مالها؟ قال لي عمية وطرشه وزيزونه قطع في يدي ما عندها. الله خويا علاش عرفتي هاد البناني دي؟ ندير لها الكروسه. لا انا ما بغيتش هاد المراة، بغيت لا لا ما بغيتيهاش، تفاحتي تفيفي صباح القيامة تحطها ليا. اوه الناس كيخافوا من الله ديك الساعة، كيخافوا وكيخافوا علماء، انما يخشى الله من عباده العالم. كيخاف يكذب، يسرق، يدي شي واحد، يصدع دارو، يتعرى، يهضر في النميمة، الغيبة كذا، اعمالو كيخصو يجيبوه يوم القيامة. عرفتي الصحابي كاش كيعتبر العملية في الدنيا؟ من جاء بعد بحال غنعطيك شمعة، نقول لك هاد الشمعة هي شاعله، لقاك بها الرياح كتصب دابا في البركة كطير البولات، هاد الشمعة عندك تطفيها، لقاها بالحد شاعله. هكاك الصحابة يدير الحسنة كيخصو يديها يوم القيامة. من جاء بالحسنة، ما خاصش مع عمل حسنه، من جاء تكون خالصة لوجه الله وتكون على التوحيد. قل صلاتي ونسكي ومحياي اذا استعنت في السعيد. يا سلام، توحد، تكون موحد. نبك من كان يجي لقاء بالعمل عملا صالحا ولا يشرك. اذا جيت تنوض يا الله يا رحمن يا وحيد يا رزاق يا قوي. انا عجبت اوروبا، النصراني تيعصر سعيد mon Dieu كيوحد الله، اليهودي كيعصر كيقول ربي موسى، والعربي كيعصر امر يا عبد القادر يقول غير mon Dieu. الوالدين ما الوالدين. المهم اسيدي كسيكسو على لا مكلبش على لا مريقه. كاين واحد الدرج كيعيطوا له سيدي بيبي، وفين ان شاء الله يا سبحان الله. نعم او لا يحل بالماء، وقال الماء تغسل به، لا تغسل بالمازوت، وقال الطعام تاكلو بكنازي، يا انا كنت بنات كنقودرون. وقال النهار هذا النهار نقص من عمري، والناس مثقفة وقاريه وتيحبوا الخبز، عنده العقيدة القديمة. يا وقال النهار ذاك النور اللي فوجاك، عرفنا النور ذاك النور. وقال النهار نقص من عمري، والله هذا السخون، والله هذا الطعام هذا تاكلو في كنازي، هذا السخون هذا ها هو. شحال العقيدة عندكم اصاحبي؟ كيفاش سيدي وحق الله الا كان معنا، والله العظيم كان بعد صاحب بالحق الا كان معنا في هذا كان ماشي والله هذا النهار نقص من عمري. حتى ولد عاوتاني باش غادي يحلف، يحلف فيه انت بالماء قدامه، يحل المازوت، وقال ال portable قال انت، وقال الميكرو، وقال الطعام، وقال الخبز. تحب الماديات ان شاء الله، عيط على الله. واذا سالك عبادي عني فاني قريب اجيب دعوة الداعي اذا دعاني. الدعاء هو العبادة، كذلك ماشي مخ العبادة، هو العبادة. حياة كلها دعاء، يا الله يا رحمن يا وحيد يا كذا، دايما معاه. يا سلام، هكا علم رسول الله الصحابة، كانوا ماشي كيعبدوا اصنام ولا كيعبدوا الله. حتى الانسان الا عطى شي بركة شي واحد بغى شي ضعيف تيقول له هاك بسم الله، هاك لا اليك، تيقول له هاك لا من عندك. ها عيط على الله. راه بحال شي وحده قالت مشات للحج وشات ذاك الشباك كتشكي على رسول الله، براجل عدد عليها، قالت له يا رسول الله عدد عليا راجلي، جات عليا مرة ثانية، راه دير العيد الثانية. شاف واحد الشرطي تما، ذاك العساس اللي تما، قال له الحاجة واش كتشكي لرسول الله براجلك اللي عدد عليك؟ رسول الله معدد ب 11، ها اللي ما عنده لا ولا لا يديك لا يدعوه، هذا اللي ما عنده لا مرة لا ولد. كتشكي على رسول الله في الشباك، يا رسول الله هضرني، راه دار عليا مرة ثانية، راه زاد عليا الثانية، راه تزوج عليا. قال لها واحد الحاجة رسول الله راه عنده 11، اش كتشكي عليه؟ شكي على هذا اللي ما عنده لا واحد ولا مرة ولا جوج. وحد الله. انا مشكي شكي على هذا. وحد، قول لا اله الا الله وحق الله. يا سلام، باش نقول لك حتى هو كيكبر موحد ودكتور ingénieur. اذا ما سبنا خطا الا من ثلاث، خليه على الفطرة. ياك الله سبحانه كيخلق البشر على الفطرة، كل مولد على الفطرة. دابا هذه ولد زاد على الفطرة ولا مش على الفطرة؟ الفطرة واش هي الفطرة؟ هي التوحيد، هي الاسلام. كل ولد على الفطرة، فابواه يهودانه او يمجسانه او ينصرانه، ما خالشي يسلمانه. مسلم اصلا. سلام. واحد الطالياني هذه ما يسلم، قال له شنو السبب باش سلمتي؟ شنو باش دخلتي الاسلام؟ قال له انا ما دخلتش الاسلام. قال له كيفاش؟ ما فيش الاسلام؟ قال له لا. عقاش قال له خاف الله مسلم وكبرت لقيت والدي نصارى، خليت لهم دينهم ورجعت لديني. شو العجب كي كيفهموا الاسلام. انا خايف العجب اللي يجي منهم الاسلام. دابا اوروبا راه كتسلم، المانيا، روسيا، الشيوعية كتسلم. انا خاف عرفتي الا سلمت اوروبا حنا غندموا الله غيمشي يسكتوا بحالنا ندموا. إن حنا عندنا العربية، القران، كلشي عندنا، كندخلوا باللغة العربية وما غير كيسلم كيبقى شي قرا حتى الفاتحة بالانجليزية باش ما كيدبس مع الاسلام. اللغة قبيحة، هذه اللغة ديالي الانجليزية انا مشتاقين فيها، بغيت نتعلم العربية، انا عربي. ان لغة الضاد، اللغة العربية لغة الضاد، مش كذلك؟ ان اللغة العربية ماشي لغة عادية، لغة القران، لغة الدين. يا سلام، ان انزلناه قران عربي لعلكم تعقلون. عمرو بن العاص غيعرف سيني مشى لمصر سيني وشاف شي يقولوا البحر، فلما تلاقى مع سيدنا عمر قال لي سير البحر يا عمر، يا عمر شنو البحر؟ كي داير البحر؟ قال لي امين البحر، قال البحر كي داير؟ البحر مخلوق كبير يركبه هدوء على عود، دخلوا فقود وخرجوا مولود. ياه رباك بحر كبير قال وكاين الودود. شنو الدود؟ هو البشر. لان هاد اللي كياكل بنادم في البحر في الخبر راه معانا كيغدينا، حنا كنغديو الدود اللي غادي ياكل بنادم. كون ما كانش الدود اللي كياكلنا غادي يبقى بنادم تحت الارض، الارض كلها تعمل باللحم. عرفتي مع ادم والبشر تيموت، راه تحفر باش تحمي الساس ديالك غادي يطلع لك ابو جهل، قال البشر تحت منك. ها ولكن لا تخرج الروح صافي كيموت الانسان كيديرو في القبر. الدود كيجيه الجوع اللي فينا كياكلها، كيخرج كياكل اللحم، كياكل اللحم تيبقى غير ال squelette مع سير الايام كيدوب كياكلو التراب، كيبقى لا عظم. سبحان يحيي العظام وهي شكون اللي كيبقى فينا حي؟ وهو عجل الدنيا اللي غتبعد البشرية. يقلب دابا البشر كيبقى شي قبر والو، حتى داك الدود ما كيبقى ما ياكل كيموت، كلشي تيموت، كل اللي فوق التراب ترابه. الدود فين اللي كياكل بنادم راه ما شاء الله عطاه الله، تيقول له اللحم ديالنا حنا كنغديوه باش من هنا تيبقى ياكل بنادم. الا الانبياء الله حرم الارض على جهنم، ما كياكلوها سيدنا محمد في القبر ديالو تلقاه ما جا هو ما كياكلش، ما جا هو تعرف القبر ديال سيدنا محمد هو المهم بعينه. قول يا سلام، هذه حركم من الرؤية ديالو. قالت لي ما شافش سيدنا محمد في الدنيا ولو مرة واحدة، يعرف بلي المحبة ديال سيدنا محمد في قلبه راه ما كاملاش، فيها شي نقص، ماشي 100%، عندك شي نقص. يا سلام، إن قال قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني، واللي كيحب النبي كيحب الله ما كيحبوش، باش كتجلى المحبة النبي باحياء سنانه، كذلك باش كتجلى محبة الله بامتثال اوامره، كتمتثل امر الله كنعرف كتحب الله. علاش قال الفضيل بن عياض راه ما كاينش اللي كيدير المواعظ هارون الرشيد كيبكيو؟ قال الفضيل بن عياض باقي الحرمين، قال اذا سئلت هل تحب الله تسكت، اذا سولت شي واحد كتحب الله كتبغي الله اسكت، قال لك اولى لك فاولى. قال علاش؟ فاذا قلت نعم فقد كذبت، واذا قلت لا فقد كفرت من مرضك بدك، احسن لك تسكت. اذا قلت كتحب الله كتحب الله كتكذب، ايوا الا ما كنتيش ما بعتيش. ايوا الا ما غشيتش ما ربحتيش، ايوا وقت اخرى هذه، ايوا حضي راسك، ايوا كون ديما ياكلوا بالدياب، ايوا كون كذا، ايوا كذا، ايوا لو ما كنتي والله كذا، لو كنتي جابك وشي تهزك. الا ما غشيتي، ايوا ما غشينا فليس منا. ما سمعتيش سيدنا عمر قال لهم شكون فيكم مع فلان؟ ها جاورتيه، صافيتي معاه كذا، ها راه جاورك في المسجد، اذا فإنك تعرفه. قال عليك غير الجوار اش كنديروا؟ مازال جبريل وسيني قال جا تهضروا في الافراح ديالنا كنربحوا الشيطان شهر ديال ال congé، كنخليهم ينعسوا وكنحبوا النبي صلى الله عليه وسلم عليك يا طه يا شيخ يا مولاي محمد. بحال كملنا الحج ديالنا ركبنا في الطوموبيل غادي نجيو للزيارة ديال المدينة. الحج راه ما دخلش فيه زيارة النبي، لا غير الناس اللي كتزيدها. اما الحج حدو عرفه، ما تقولش هذا عام غنضربوا حجه في النبي، جاب النبي الحج، الله يعطيك الحجة مولاي محمد، جاب النبي الحج، النبي كاع ما دخل في المناسك، الحج كله فيه 5 ايام، الا درتي طواف في الوداع ما بقى حج، يومين كتدخل القدوم، انا كندخل في التمتع، ما كنبقاش 8 ايام ولا داير الاحرام، كيولي الخطاب على كبريش الناس الفرنك. صافي طواف القدوم، صافي اشواط 7 ديال الاشواط ديال الله الحرام، طلع للصفا والمروة 7، شرب مويها، قسم من راسك، سير لدار حيد الاحرام، لبس القميص، خرج السيرة مع راسك. طلع عرفه عاوتاني توضا، عاود لبس، حمام، لبس الحرام، صافي 3 ايام. بغيتي تجلس 4 ايام ما تعجل في يومين فلا صافي 4 ايام كدير طواف الوداع ما بقى حج. الا تقبلات ولا ترضاش يا عمو شو بينك وبين، اما يقول لك حجك مردود عليك، اما يقول لك لبيك اخويا حجك هاني لك مشيت تشاك او بورتور حامل يا جدع. شوف الا كانت شي عقيدة وشي توحيد وشي اخلاص وما ديتيش حتى شي واحد، لا رفث ولا فسوق ولا جدال من حجه ولا من الفوت ولا من السوق، رجع بحال هذا الوالد عبد الرحمن كيما ولات امه مع الا التابعات، كاين قال حتى التابعات الكبائر الا حقوق الانسان يدير شي واحد رزقو هذاك لا ماشي واحد الشيء في العالم الضحك ما فيهاش تضحك ولا خليها غتحج ربما تموت تما، ياك ما شفتي الحج كاين شي صلاة اللي كدوز بلا الجنازة، صلاة على الاموات، ايوا خلي الدين اللي غادي يخلصوا عليه ولدي انا غادي نمشي نهار الحج ربما جاب الله الموت راه فلان كيسالني مليون الكرا ديال الدار راه تعطيوها انا درتها معاه نعطيك 50 فرد في الشهر عندك ما نعرفوا شنو القيمة الله يكسر الحج خلص الديون ديالك الا حق الانسان، اما حق رب العالمين يسمح لك فيه، واخا تمشي بالذنوب مغفور لك، واخا بالكبائر مغفور لك، ربي غفور رحيم. حق الانسان رد بالك راه عندكم الحديث اتدرون من المفلس؟ المفلس راه هو كما كلم هذا وضرب هذا يجي للقيامة بالحسنات غادي يخلص من ديك الحسنات ديالو حتى ما يبقى له الحسنات يكملوا شحال صلى وشحال صدق. جاو المدينيه حضرت السكرة وجاو المدينيه كيقولوا المغاربة ميكون كيضرب الطينتو سلف خويا كنضربو شي عبا ما حدو كيبلط وكيسلف الصباح كطير السكرة راه خويا ديك 5000 فرنك يا خويا خلص انا جاك حلو كنت حلو كتطيب القطيعة كتحلو رد بالك ملي كتسلف وتاكل هذا يا رد بالك كذلك التابعات خلصتي عليك ما كيسالك حد بالك رجعتي الى عشتي كاين واش ساقي مع القمر ماشي على حمد ضربنا حجه في النبي شلنا العظيمات دار الدوش وصافي مشى يمشي توحيد بعدا غير كملنا الحجة صافي ركبنا في الطوموبيل يلاه حجه يلاه ايوا المدينة سمي غاديين طلع واحد طلعنا في الكار عمرنا ما بقى غير الشيفور يقلع ناض واحد عم الحاج قال الحجاج غادي عند النبي ساكتين اش غنقول اسيدي؟ قال اذكروا الله قلت له اسيدي بدا انت شوية الذكر ديالك اسمع اسيدي لبيك اللهم لبيك هي مشات لا شريك له شنو غادي يقول؟ يلاه قولوا العرش بيصلي عليه الله صلي عليه رسول الله النار الصابرين النار الكافرين يا جهنم ويجلس الذكر هذا يا عبد الحي جهنم ويجلس ويجلس هو السبب الفيزا دابا اش كتقول؟ يا في لا شريك له يا في لا شريك له ترجعتي كل شيء اللي حرس من دكو درتي ال marche arrière عمر الناس كيحرسوا ب Land Rover درتي ال marche arrière طبزت كل شيء ضرب كل شيء الله يهديك واحد الله لبيك ولله على الناس حجوا البيت ماني الحجوا عرفه ماشي المدينة المدينة غير زيارة كنمشيو كنتأدبوا اداب من عند رسول الله السلام عليك رسول الله شنو بغيت الرسالة اديت الامانة اذا بقات الوقت ما بقاش الوقت دير توحيد عجيب بحالك جا مقبولة الا كانت مبروره مقبولة غير ما ديتي حد ما صرتي حد. ماشي بحال واحد كيقولوا حاج طلعنا المينن جلسنا تما ما شاء الله، حطينا ديك الكاشات اللي كيعطيونا في الطيارة حطيتهم حداه، مشيت غبت عليه يومين جوج صحابي، زيد لقيتو شو رابي داهم، قلت عم الحاج ما شتيش كاشات ديالي؟ قال لي اختي يومين ديتهم. قال لي عم الحاج قلت علاش جيتي حاجة جيت الشرمله، الشرمله اللي قال لي شرموله والله يهديك عبد الحاج. ها كاشاتي هذه كذلك جوج نوضوها كاع تما، قالوا هاي والله ما كنت نبوظ دابا لما كنت اللي خاسرهم وانا جاي في مش كذلك مالو كذلك. الحج وهذا هو الحج اللي خصك تمشي ما تبعك حد، ما يديك حد، ما تدابس، ما ترفض، ما تفسق. كذلك الله خان عندك. هذا هو الحج المقبول. الا بغيتي تجيب حجه مبروره جيب الشاك ليه؟ حجه مبروره غتدخل منها الجنة، ولا متي تم 5 المليون تصلي عليك، وربما السديس ولا الشريم يا شكون بحالك، وتدفن الباقي مع الصالحين، مع الحسن، مع عائشة، مع عثمان. عرفتي البقيع في غير الصالحين، غير اللي hors cadre hors.